هنختلف تخص مين؟ بس اللي بياكل لوحده بيزور. رد الشاب التاني وقال بمكر: بالظبط كده يا زميلي، انت الاول واحنا وراك. انا من رأيي انت الاول. بسمة في حبايبي الغاليين، وحشتوني قوي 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 من الرواية اللي فاتت، وجاية لكم برواية جديدة لكن جامدة جدا. إن شاء الله بتعجبكم زي حياة الصقر وعشق الحور، لأن التصويت عليها عالي جدا جدا زي عشق الحور. يلا بينا نشوف أول حلقة. أنا حاسس إنك مش مرحب بوجودي في بيتك يا سراج يا أخويا. الكلام ده قاله زهران لسراج أخوه الكبير، أما سراج بصله بضيق وقاله: أنت عارف ومتأكد أنا مش مرحب بوجودك ليه هنا؟ لف زهران وشه للناحية التانية بضيق وغير الكلام وقاله: خلينا في المهم، أنا عايز أبيع العمارتين اللي في الساحل، وكنت عايزك تخلص ليا الإجراءات بما إنك محامي كبير وفاهم في القانون. سراج بصله بدهشة وهو بيقوله: تبيع ايه يا زهران؟ ده آخر حاجة في أملاك أبوك. هو اللي انت ناسي إن العمارتين مش ملكك لوحدك؟ رد زهران عليه بسرعة وقاله: أنا عارف إن هما مش ملكي لوحدي وإن انت ليك فيهم زي ما ليا تمام، لكن أنا داخل صفقة كبيرة ومحتاج سيولة عالية. ابتسم سراج وقاله بسخرية: صفقة ايه إن شاء الله؟ تكونش هتتاجر في السلك؟ قطع كلامه زهران وتصنع الدهشة وهو بيقوله بمكر: لا يا جدع، أنا فاتح شركة استيراد وتصدير ومعايا توكيلات لناس كبيرة قوي في البلد جوه مصر وخارجها كمان. هو أنت ناسي أخوك بيشتغل في إيه؟ دخن سراج سيجارته وهو بيقوله بضيق: مهما حاولت تضحك عليا مش هتقدر يا زهران. أنا عارف عنك كل حاجة لكن ساكت علشان القرابة اللي بتجمعنا. خلاصة الكلام اللي بيني وبينك، أنا مش هفرط في آخر حاجة سابها أبوك لينا. أنا مش موافق على البيع يا زهران. اتضايق زهران وقاله بضيق: يعني ايه مش هتوافق؟ بقولك محتاج سيولة علشان الصفقة كبيرة والمفروض تساعدني وتقف جنبي. والله لو بتتكلم عن المفروض أعمل إيه، فلازم تعرف إن المفروض إني أبلغ عنك بما إني راجل بمثل القانون وبترافع عن الحق وبنصر المظلوم، والمجرم عندي عقابه بيكون الحبس، والعدالة هي اللي بتحدد نسبة عقابه. وللأسف قدامي مجرم لكن من لحمي، ماشي في سكة ضلمة وسودة ونهايتها معروفة. زهران لوى شفايفه بضيق وقاله: كفاية فلسفة يا محامي الغلابة، خلينا في المهم. لو معاك فلوس تشيل العمارتين وتديني حقي أنا موافق. هو أنا قلتلك إني مش هبيع يا زهران؟ زهران قام وقف وكان بيبصله بشر وقاله: يعني ده آخر كلام عندك؟ سراج قاله بسرعة: بالظبط كده، ده آخر كلام ما بينا. مشى زهران في اتجاه الباب وعينيه كانت زي البركان، كان متضايق جدا، يدوب حط ايديه على مقبض الباب، وقبل ما يطلع سمع سراج بينادي بخشونة ويقول: زهران استنى. لف زهران وعينيه كانت كلها غضب وكمان فيها سؤال، فبدله سراج النظرة وقاله: ابعد عن جواد وسيف، ولادي مش شبهك وبعيد قوي عن سكتك. زهران بضيق: ولادي هم ولادك يا سراج، ولا عشان يعني ربنا حرمني من الخلفة بقيت بتستخسر فيا حب ولادك ليا؟ لا يا شيخ، انت عارف انا بتكلم عن ايه كويس قوي، بلاش اللف والدوران. زهران قرب من الباب لكن رجع تاني وقاله بصوت هادئ شوية: لو عايز نفضل اخوات بلاش تقف في طريقي، وفكر كويس في موضوع بيع العمارتين، لان الصفقة دي لازم تتم زي ما انا عايز. كمل بمكر وقاله: الخواجة الكبير بيحذرك من آخر مرافعة انت اترافعت بيها ضد سمير المسيري، شكله كده والله أعلم مش ناويلك على خير. خاف بقى على نفسك ويا ريت تخاف على مراتك وولادك التلاتة. سراج العمري ما يعرفش غير الحق، ووصل رسالتي للي مشغلك، قوله إنه طول ما فيا نفس هكمل في سكتي مهما كانت النتيجة. حط سيجارته وقاله بعصبية: يعني ايه الفلوس اللي معاك مش مكفية يا زهران؟ زهران يقوله بحزن مصطنع: غصب عني يا خواجة، انت عارف سراج وتصميمه، هو مصمم ان هو ما يفرطش في اخر ورث سايبه لنا ابونا. الخواجة يقوله بضيق: ده كلام فارغ يا زهران، اخوك مصمم يتخداني.
من فترة اترافع ضد واخد مهم من رجالتي وبعتنا ليه انذار وهو ولا تأثر ولسه ماشي في سكته، ولولا وجودك لكنت محيت اسمه من نقابة المحاميين ولبسته تهمة كمان. ابتسم زهران بمكر وعيون بتلمع وقال له: أنا من رأيي تبعت لي إنذار جديد يا خواجة، بس مش بحبر على ورق. الخواجة يقول له بعدم فهم: مش فاهم قصدك إيه يا زهران؟ لا لا، ما تقولش كده، ده انت كلك مفهومية يا خواجة، خوفه شوية. انذار عن طريق حاجة تانية، أكيد انت فاهم. يعني نسمع كده إن هو اتصاب من واحد مجهول، حاجة كده تخليه يرجع عن اللي في دماغه. مر على كده شهر، دخل زهران وهو متضايق جدا وهو بيقول: احنا ما اتفقناش على كده يا خواجة، ما اتفقناش على كده. الخواجة يقول له ببرود: وطي صوتك زهران، بتزعق ليه؟ زهران يقوله بانفعال: بزعق ليه؟ هو انت ما تعرفش ايه اللي حصل في فيلة سراج؟ الخواجة ببرود: ايوه عرفت، فيلة سراج العمري اتفحمت بسبب ماس كهربائي، مش كده يا زهران؟ زهران بصله بصدمة وقال له: انت بتقول ايه يا خواجة؟ ده انت اللي قطعه الخواجة بمكر وقال له: انا اللي ايه يا حبيبي؟ اعقل كده يا زهران وبلاش تمثل عليا ان انت كنت عايز كده. من اول ما اقترحت عليا الانذار ده انت كنت عايزني اتخلص من اخوك وعيلته، وانا خلصتك منهم ببساطة، فبلاش بقى دراما زيادة هنا يا حبيبي، عشان احنا ورانا شغل، ولا نسيت؟ سكت زهران بتوتر وهو بيبص للخواجة في صمت مريب. وتعالوا بقى نشوف بعد مرور 19 سنة. صحى من نومه مفزوع على نفس الحلم اللي بقاله سنين بيحلمه، بيحاول يمسك ايديها وينقذها من انها ما تقعش، لكن في حد بيديله بحاجة على دماغه وبيفقد وعيه. لحد الآن مش قادر ينسى صوت صراخها وهو كان بينادي بأعلى صوته باسمها. طلعوا من شروده خبط على الباب فقال: مين؟ أنا شادية يا بيه، الست أنعام عايزاك تجهز عشان الست أسيل مستنية حضرتك تحت. قال لها بدي: أسيل؟ أسيل عايزة إيه؟ ابتسمت الخادمة وقالت له: عشان تختار معاها فستان كاتب الكتاب يا بيه. نفخ بدي النهاردة كاتب كتابه على أسيل بنت عمته الغالية اللي ماتت يوم ولادتها، فعاشت أسيل مع أبوها في دبي في مدة ما تقلش عن 10 سنين، وبعد أبوها ما مات رجعت أسيل وتكفل برعايتها عمه زهران وجدته أنعام، وبعد فترة قليلة هتبقى مراته. لكن هو كان بيشيلها على ايده لما كانت بتتضايق. صحيح الفرق بينهم مش كبير، هو أكبر منها ب5 سنين، لكن هو ما هو شايفها غير إنها زي أسماء أخته. اتنهد بحزن. الماضي شايل أوجاع كتيرة، لكن في اللي شايل أكتر من الأوجاع دي، اللي بقى زي الصخرة الصلبة الباردة مع الكل. سيف يقول من بين شفايفه بشرود: جواد. على سطح بناء ضخم ومرتفع نلاقوه واقف زي النمر الثاقب بيحدد هدفه كويس قوي. أول ما لقى الراجل طلع من شركته وبيتكلم في تليفونه ابتسم بمكر، وفي نفس اللحظة المكان اتملى بالناس لأن الراجل اتصف قلبه مباشرة. أما هو أخد الشنطة السوداء وكان وشه بارد زي التلج. هو ده بقى جواد العمري. رفع تليفونه وقلب برود علامة محا من الدنيا. قفل الخط ورمى التليفون. مر من قدامه راجل راكب موتوسيكل رماله شنطة سودا وهو بيقوله: وصل الأمانة. لمعت عينيه وابتسم لما لقى الناس اللي متجمعة حوالين الراجل بيقولوا إن الطلقة جات من مكان مجهول المصدر ومش عارفين هي جات منين. طلع سيجارته وكان بيبص عليه من بعيد، بيبص عليه من غير أي شفقة. كان سعيد جدا باللي هو عمله وقرر يروح يقعد على القهوة. بعد وقت صغير رن تليفونه، كان بيبص للتليفون ببرود وكان بينفخ بضيق. قعد يسمع كلامها وهو بيشرب في كوباية القهوة ولا كأنها بتتكلم، وبعد شوية يقول لها: طيب خلصت كلامك؟ بصي يا إنجي، لما أعوزك هاجي وهتشوفيني، غير كده مفيش. وتحذير أخير: بلاش أشوف رقمك تاني على التليفون. قفل الخط بسرعة وكانت لسه بتتكلم. رفع عينيه لقى مجموعة من الستات قاعدين يبصله بإعجاب وهمسات. سمع همسهم وكلماتهم عليه، كانوا معجبين جدا بيه. ما هو وسيم بقى آخر حاجة، وعنده عيون
قاسية وباردة، ودايما الستات بتحب العيون اللي بالشكل ده. عيونه كان لونها مميز، كان شعره أسود وناعم، عنده جسد رياضي وطويل وضخم. بشرته كانت ولا بيضة ولا سمرة، كانت خمرية، ملامح رجولية. اكتسب قسوة وبرود من رحلته في الماضي، قام وقف وحط فلوسه على الترابيزة وطلع من المكان بعد ما رمى عليهم نظرات احتكار ذكورية. يا أسيل حاولي تتكلمي مع سيف أكتر من كده، انت مش بتتكلمي معاه نهائي، وافردي وشك كده واضحكي قدامه، حسسيه انك فرفوشة مش بتحبي النكد عشان يقرب منك أكتر. ودي بقى أنعام كبيرة العيلة، أم سراج وزهران، يعني هي كده سيدة من سيدات المجتمع الراقي، اللي بيميزها صلابتها، معاملتها مع الكل، أوامرها الشديدة. أهم حاجة عندها مكانة العيلة واسمها، لكن ده ما يمنعش إن هي بتمتلك قلب أم بتحب أحفادها وبتخاف عليهم. أسيل كانت بتلعب في تليفونها بقلة صبر، أصل هي تعبت من أوامر جدتها اللي ما بتنتهيش أبدا، ونصايحها المعروفة واللي زادت عن حدها. خلاص خطوبتها تمت على ابن خالها سيف العمري. كانت قاعدة متضايقة لأنها هتجمع عمرها وحياتها مع شخص زي سيف العمري اللي ما بيعرفش يتكلم أبدا، قليل الكلام وغامض جدا. يعتبر صعب جدا حد يتكلم وياه، لأن شخصيته صعبة، أي حد يقدر إن هو يستحوذ عليها. هي على يقين إن سيف ما بيحبهاش، وما فيش بينهم أي كلام من ساعة طفولتهم. والمثير في الموضوع إن هو قبل الجواز منها من غير ما يقول أي كلمة واحدة أو يعترض. يا ترى ده معناه إيه؟ كانت بتقول لنفسها إن هي لازم تتكلم معاه في أقرب وقت، ده أحسن لها وأحسن له كمان، لازم يفهم مشاعرها تجاهه هي إيه بالظبط، وهي كمان لازم تفهم مشاعره تجاهها، لازم تحط نقطة قبل النهاية. الأفكار كانت كتير في دماغها، لكن أخيرا وصلت لحل. اتنفست بعمق وحسمت أمرها. أنعام تقول لها بعدم فهم: ها يا أسيل، فهمتي هتعملي إيه مع سيف؟ أسيل هزت راسها بالموافقة، فقربت منها أنعام وطبطبت عليها بحنان الأم وقالت لها بصوت حزين: أسيل، أنا عارفة إنك قلقانة من ارتباطك بسيف، لكن صدقيني سيف طيب وجدع وابن حلال، لكن اللي مر بيه هو وجواد كان فوق طاقتهم، فهتلاقي شوية صعوبات في قربك منه، بس ده مش هيمنع إنك أنسب واحدة لسيف العمري. اتنهدت بصمت، ما كانتش عارفة تقول ايه لجدتها، قلبها بيحب واحد تاني غيره. هو صعب جدا انك تغصب على حد ان هو يبدل حبه مهما كانت الاسباب. هي ضعيفة وعارفة ان هي ما عندهاش الجرأة ان هي تقف قدام الوحيدة اللي اهتمت بيها بعد موت ابوها وامها. دي تعتبر امها التانية مش بس جدتها، حتى لو كان طباعها جدة هتفضل الام التانية لها في الدنيا دي. أعلن تليفونها عن وصول رسالة من شخص هي عارفاه عن ظهر قلب. فتحت الرسالة، كان مكتوب فيها: وحشتني يا أسيل، هنتقابل إمتى؟ غمضت عينيها بوجع وقفلت التليفون، وعقلها غاب عن الواقع علشان يرسم خطة تقدر تخلصها من المطب اللي هي اتحطت فيه. في الوقت ده دخلت لميس مرات عمها زهران اللي اتجوزها قريب. كانت لابسة بنطلون جينز لازق عليها، وكانت لابسة بلوزة واسعة شوية. كان شعرها الأسود القصير كانت سايباه مفروض حوالين وشها، وطبعا كانت حاطة ميك اب من أغلى مستحضرات التجميل. وقفت لميس قدامهم تقول بتكبر: هاي يا أسيل، هاي يا أنعام هانم. أنعام ما ردتش عليها، ودت وشها للناحية التانية وهي كانت متضايقة منها. أما أسيل ردت عليها بهدوء وهي بتقول لها: أهلا يا لميس، على فين كده؟ دخنت سيجارتها قدامهم بكل وقاحة وهي بتقول: النادي، مش رايحة ولا إيه؟ لا أنا مش هروح، أصل أنا رايحة مع سيف عشان أشوف الفستان اللي أنا هلبسه في حفلة كتب الكتاب. لميس باستهزاء: مش معقول هتشتري فستانك من هنا، لو كمان رايحة تلفي وتدوري خليني أكلم لك المصمم الإيطالي اللي بيصمم ليا فساتيني، هيصمم ليكي فستان على ذوقه. استغفرت أنعام بصوت عالي علشان مرات ابنها تبطل بقى تتكلم في الكلام ده اللي هو مش عاجبها من بدايته. أسيل ببرود: لا شكرا، أنا بحب ألبس من صناعة بلدي، وبحب ألبس على ذوقي مش على ذوق أي حد تاني.
رفعت لميس كتفها ونزلته بقلة حيلة وقالت لها براحتك، كنت بحاول أساعدك. كانت أسيل لسه هترد لكن سبقتها أنعام وقالت إحنا مستغنيين عن مساعدتك يا مرات ابني، ويا ريت قبل ما تقدموا مساعدتك تسألي إن كنا عايزينها فعلا ولا لأ. لميس بابتسامة باردة سوري يا ماما أنعام، ما خدتش بالي، عن إذنكم بقى، أحسن اتأخرت. مشت لميس وهي بتتميل في مشيتها، أما أنعام تقول بدي أعوذ بالله من الأشكال اللي بيدخلها عليا زهران، ما لقيتش غير دي. ابتسمت أسيل كانت بتهز راسها، لأن الحقيقة المدروسة في القصر ده إن أنعام صعب إن هي تحب أي شخص برا دايرة عيلتها. في الوقت ده دخل سيف وهو لابس بدلة سودا بتعكس وسامته ورجولته. سيف وسيم جدا، جسمه ممشوق ورياضي وعيونه عسلية. سيف عنده وسامة كافية تسحر عيون بنات حواء، لكن في حاجز جواه صعب أي حد يوصله. سلم سيف على جدته وبص لأسيل اللي كانت بتبصله بإحراج وبتردد جواها اللي هي ناوية تعمله، لكن هو قال عاملة ايه يا أنعام هانم دلوقتي؟ ردت عليه أنعام بحنان وقالت له بخير يا حبيبي طول ما انتوا بخير. ازيك يا أسيل؟ الحمد لله بخير، ازيك انت يا سيف؟ رد عليها بصوت ما وصلش لودنها، لكن فهمت ان هو رد عليها بالحمد زي ما عملت. يلا يا أسيل يلا عشان ما تتأخروش على مشواركم، وانت يا سيف طول بالك على عروستك، لاني واثقة ان هي هتطلع عينك لحد ما تختار فستان كاتب كتاب. سيف لف وشه الناحية التانية، كان واضح على ملامح وشه ان هو مش راضي عن الخروجة. ركبت أسيل العربية جنب سيف وقالت له بتردد سيف ينفع قبل ما نروح أي حتة نتكلم مع بعض شوية؟ بصلها وقال لها بنبرة خالية من المشاعر هنتكلم في ايه؟ حاولت تتحلى بالصبر قدام جفاء صوته وقالت له موضوع مهم لازم تعرفه قبل أي حاجة. ما ردش عليها وطلع بالعربية بصمت تام وقناع اللامبالاة كان مرسوم على وشه بمهارة. بعد ما صحاها يقول لها يلا بقى يا خالته صلاة الجمعة هتروح عليكي. ابتسمت لابن أختها الوحيد وقالت له عاوز ايه يا كريم؟ صبرني يا رب، بقولك النهاردة الجمعة انت مش واخدة بالك يا خالته. شمت روايح حلوة وقالت له اوعى يا كريم يكون اللي في بالي. هو يا خالته رنجة وسردين مملح، مش بقولك النهاردة الجمعة الفطار ملوكي. ابتسمت بسمة عليه وقالت له هو انت متأكد ان انت عندك 10 سنين؟ حرك عينيه لفوق وتحت وبعد كده قال لها الشهادة بتقول كده، المهم انا رايح اتوضى والحق بابا، وانت كمان يلا بقى علشان الاكل الملوكي ده. قامت وقفت فقال لها ورانا هومورك ومحتاج مساعدتك، اتفقنا؟ طلع الصغير من الأوضة وكانت واقفة عمالة تضحك على طريقته الجدية معاها. قمر يا اخواتي شبهي قوي الواد كراميلا ده، فينا من بعض كتير قوي. رصد دعاء الأطباق والريحة كانت شهية جدا، فقالت لها بسمة الله الله على روايحك يا أم كريم. أما أمجد جوزها يقول لها تسلم إيدك يا حبيبتي ويديمك نعمة في حياتي. ابتسمت دعاء لجوزها وقالت له حبيبي اللي مدلعني ربنا ما يحرمني منك يا أمجد. الأكل هيبرد يا جماعة، مالك يا جوز أختي مش كده يعني؟ كريم يقول بهمس البسمة المفروض يراعوا السنجلة البائسة اللي أنا بمر بيها. حاولت بسمة تكتم ضحكتها وهي بتقوله أنت بتمر بسنجلة بائسة؟ رد عليها بسرعة وقال لها أيوة. يبقى أنا كده بقى هطلع على المعاش. هو أنتوا بتتكلموا في إيه؟ لا أبدا ولا حاجة يا ماما، أنا كنت بكلم خالته عن الهومورك. ها نويتي تذاكري لي إمتى؟ غمزت له بسمة وقالت له أي وقت يا كراميلتي أنا أقدر. ألا صحيح يا بسمة عملت إيه في آخر قضية مسكتيها؟ طبعا كسبتها. إزاي عملتيها؟ دول العيال اللي عملوا الجريمة تحت السن القانوني. بص أمجد لكريم وبعد كده بص البسمة علشان تفهم إن أمجد مش عاوز إن هي تقول التفاصيل قدام ابنه، لأن طبعا القضية دي ما ينفعش تتقال قدام طفل صغير. لا أبدا الموضوع كان فيه لعب في شهادة ميلادهم، بس أنا حلتها وأثبتت إن الشهادات مزورة واتحكم عليهم.
دعاء تقول بفخر: ربنا يقويكي يا بسمة وينجحك كمان وكمان، انت طيبة وجدعة وتستاهلي كل خير، ده كفاية وقفتك مع الناس الغلابة ومرافعتك ليهم من غير ما تمدي ايدك في جيبهم. يا رب يا دودو ادعيلي امسك قضية من القواضي الكبيرة واترافع فيها، وساعتها لما اكسبها اسم بسمة محمد الرفاعي هيسمع في المجال، ومش هبقى ملاحقة على القواضي. أمجد بمزاح: أيوة أيوة، والدنيا تلعب معاكي بقى وتنسي جوز أختك الغلبان. معقول حد ينسى أستاذ التاريخ برضه؟ ده أبويا الصغير، على العموم لك نسبة من الأرباح. ضحكت دعاء وقالت بمكر: واخد بالك يا أمجد، بسمة بتوزع نسبة أرباحها، وزمان ال10 جنيه اللي في جيبها بتزغرط. 10 إيه بس، أنا مش فقيرة للدرجة دي، هما 7.5 اللي في جيب البنطلون. كريم يقول بصوت عالي: خالته خالته، ال7.5 دول يلزموني. قامت وقفت وقالت له: إياك إياك تفتح الخزنة هزعلك، المهم مين هيشرب معايا شاي بنعناع. اعملي دور لنا كلنا، بس خلي كوباية كريم خفيفة وصغيرة. قعدوا كلك يشربوا الشاي في الصالون، وبعد كده اتفرجوا على التلفزيون، ولقت خبر قدامها في التلفزيون. بصت له باستغراب، كانت المذيعة بتقول: علام خفاجة رجل الأعمال المشهور للأسف تم إصابته اليوم أمام باب شركته اللي هي تعد واحدة من إحدى الشركات التي يمتلكها، وتم نقله إلى المشفى صباح اليوم، ولكنه جثة بدون روح. إنا لله وإنا إليه راجعون. لاحظ أمجد إن بسمة اتغيرت ملامحها، وكان واضح إن هي قلقانة، فقال لها: مالك يا بسمة، هو أنت تعرفي الراجل ده؟ بصت دعاء للتلفزيون وافتكرت حاجة مهمة وقالت: ده علام خفاجة، ده كان صديق بابا من أيام الجامعة، كان بيجيلنا بعد وفاة بابا كذا زيارة كده، لكن هو اختفى فجأة ورجع تاني ظهر من فترة قريبة كده في مكتب بسمة. اتوترت بسمة جدا واستأذنت منهم علشان تدخل لأوضتها. دخلت بسمة على أوضتها وقفلت الباب بالمفتاح، وطلعت خزانة من لبسها وابتدت تفتحها، كانت مخبية فيها ملفات مهمة جدا. مسكت الملف وقعدت تبص فيه لحظات. مسكت الملف وابتدت تبص فيه، كان فيه أسماء مهمة جدا مسجلة، أسماء كبيرة المفروض إن هم يكونوا مثال للمجتمع الراقي، لكن للأسف الأسماء دي قادرة إن هي تدخل أسلحة غير مرخصة للبلد بطريقة غير قانونية. الأسماء دي كبيرة وهي تعرفها، وفيهم أسماء تانية ما تعرفش عنهم حاجة، لكن لفت انتباهها اسمين: زهران العمري وجواد سراج العمري. فلاش باك. علام بتوتر بعد ما ادى البسمة الأوراق قالت له: ايه الأوراق دي يا أستاذ علام؟ مسح علام العرق من على جيبينه وقال لها بتوتر: دي أمانة يا بسمة يا بنتي، تقيلة قوي عليكي، بس غصب عني، انت الوحيدة اللي مستحيل يدوروا عليها عندك. الأوراق دي قصدها روحي وروح أي حد يمتلكها. بسمة باستغراب: معقول للدرجة دي؟ خلاص يبقى احنا لازم نبلغ البوليس. لا لا، البوليس لا. رقبة بسمة توتره كان شكله واضح عليه إن هو خايف جدا، لكن كمل وقال لها: البوليس هيعرف، بس مش دلوقتي يا بنتي، كلها يومين يومين بس وهاخد الأمانة منك. لو حصل لي حاجة هيجي اللي ياخد الأمانة منك ويسلمها بنفسه للبوليس، عشان أنا مش عايز أحطك في صورة لأنك مش قد الناس دي ولا قد شرهم. وبلاش تفتحي الأوراق دي يا بسمة لو عايزة تكملي حياتك بسلام. ما تنكرش إن هي كانت خايفة، كان نفسها ترفض الأوراق دي وما تاخدهاش أصلا، لكن روح المحامية المغامرة اللي جواها استحوذت عليها، في النهاية أخدتهم منه وعانتهم زي ما قال لها. رجعت من شوردها وهي بتقول: أنا لازم أخلص من الأوراق دي وأسلمها لمكانها المناسب، أنا مش مرتاحة للي بيحصل ده، وأكيد في حاجة غلط من الأول. كان واقف قدام شباك مكتبه بيبص على اللي رايح واللي جاي ببرود، صوت صراخ الماضي كان لسه بيرن في ودانه، وكأن ودنه اتصمت وما بقاش قادر يسمع أي صوت تاني غيره. خبط على الباب ودخول واحد من رجالته خلاه يرجع لرشده. جواد اتكلم وهو كان على وضعه وكأن محدش دخل عليه، وهو بيقول: ها عملت ايه؟ الورق موجود عند واحدة محامية اسمها بسمة محمد الرفاعي، محامية على قدها ودايما بتترافع عن قواضي الناس الغلابة،
معظمهم بيكون بدون مقابل مادي، والغريبة إنها بتنجح في أي قضية بتدخلها بشهادة الناس، وعايشة مع أختها الكبيرة أستاذة في مدرسة حكومية، وجوزها كمان أستاذ تاريخ في نفس المدرسة. عندهم ولد واحد عنده 10 سنين، والمحامية دي فاتحة مكتب صغير كده في قلب الحارة اللي هي عايشة فيها، وده الملف اللي فيه كل المعلومات عنها وعن حياتها من أول ما اتولدت. اتكلم ببرود وعينه على الشباك وهو بيقوله تمام، سيبه عندك وخد الباب في ايدك. مشى الراجل وهو بيتنفس بقلة صبر، المسألة دي أخدت أكبر من حجمها معاه. أما هو قعد على المكتب وفتح الملف وشاف صورة البنت اللي كانت بتبتسم بسعادة للحياة. عينيها كان لونها جميل جدا، كلها أمل نقي، ملامح وشها بتدل على طموح وحلم رسمته بريشة فنان. شعرها كان لونه بني وجميل جدا، كأنه بيحكي قصيدة غزل خاصة بيها لوحدها ومفيش منافس لها. ابتسم بسخرية وهو بيقرأ اسمها: بسمة محمد الرفاعي، يا ترى هتيجي بالليل ولا هتحصلي صاحب الأمانة اللي معاكي؟ رواية واضحة جدا. كل الحكاية إن زهران ده هو الشر بتاعنا في المسلسل، وزهران ده علشان يرتاح من سراج اللي ما كانش موافق إن هو يبيع العمارات، خلى الخواجة يتدخل في الموضوع، والخواجة اتصرف بطريقته. في النهاية الفيلا بتاعت سراج اتفحمت. الفيلا دي كان فيها سراج ومراته وبنته أسماء. أسماء دي بقى هي توأم جواد، لأن اليوم ده بالذات كان جواد واخد أخوه سيف ورايحين لجدتهم أنعام علشان يزوروها، ولما رجعوا اتفاجئوا بالفيلا في الحالة دي. وساعتها جواد مش قادر ينسى الأيام الحلوة اللي عاشها مع والده ووالدته وأخته أسماء اللي هي كانت توأمه والمحببة جدا جدا على قلبه. كان سرحان في الحوار اللي حصل بينه وبين عمه زهران، والاتفاق اللي كان بينهم بسبب اللي اسمها بسمة واللي دايما بيقول عليها محامية الغلابة. ابتسم بسخرية على قدرها. زهران بدي احنا لازم نعلن إفلاس علام خفاجة للناس كلها، لازم نعرفهم إن هو كان مخبي عنهم ومخبي عن المستثمرين بتوعه. اعتبروا حصل. الحيوان كان بيبتزني علشان عايزني اكتب له نص املاكي ويرجع تاني منافس ليا في السوق، يا اما يوصل الورق لاعدائي اللي من ضمنهم عزيز التهامي. جواد ببرود: ما تنساش ان احنا كمان كنا سبب في افلاسه وخسارته في السوق. ما حدش قاله يقف قدام زهران العمري. عندك حق، بس خلينا في المهم. هنعمل ايه مع البت المحامية؟ هتجيب لي منها الورق وبعد كده تخلصني منها. هي دي محتاجة كلام يا جواد؟ امال انت دراع اليمين ازاي؟ حاول يسيطر على نفسه وقال له بسرعة: تمام، يبقى هاخد الورق منها واليوم اللي بعده هتسمع خبرها. ابتسم زهران، قرب منه وطبطب على كتفه وهو بيقول له بفخر: برافو عليك يا جواد، هو ده الكلام طالع لعمك بصحيح. رفع جواد عينيه لكن ابتسم من زاوية واحدة بسخرية. جواد اللي كانت أمنية حياته إن هو يكون ضابط في الشرطة، ودي كمان كانت أمنية والده، كان خلاص قرب يدخل الكلية دي. وأخته أسماء اللي كانت بتتمنى تكون محامية شاطرة، انتهى به الحال إن هو بقى الدراع اليمين لزهران اللي معروف عنه إن هو تاجر في الممنوعات. رجع من شروده. الفرق كبير جدا بين سراج والده اللي يعتبر كان محامي الغلابة وبيقف دايما مع الحق، وبين أخوه زهران اللي بيدور على نعيم الدنيا وضميره واخد أجازة. افتكر كلام والده لما كان في مرة ضارب واحد صاحبه، وكان دايما بينصحه ان هو ما يلجأش دايما لإيده ويلغي عقله، وده عيبه ان هو لما بيتضايق بيفقد أعصابه بسرعة وبيفقد معاها عقله وتفكيره كمان، وشيطانه هو اللي بيقوده في أي مكان. يومها والده طلب منه إن هو يوعده إن هو ما يأذيش أي حد تاني، لكن للأسف وصل به الحال لأكتر من كده بكتير. قال لنفسه: آسف يا والدي، آسف إن أنا ما وفيتش بوعدي. كانت بتحاول تمسك دموعها قدام كريم الصغير، لأن أمجد قال لها إن هو عمل له تحاليل وطلع عنده السكر لأنه كان على طول بيدوخ. كانت حزينة جدا إن الصغير ده هياخد أنسولين طول حياته. كانت والدته ووالده بيعيطوا بيحاولوا يخبوا ده قدامه، أما الصغير ده يقول لها: خالته، هو أنا مش هخف تاني؟
مين اللي قال كده يا حبيبي؟ انت هتخف وهتبقى كويس، احنا بس محتاجين هنظبط الأكل شوية كده عشان ما تتعبش وتتعبنا معاك. هو أنا يا خالته ربنا مش بيحبني عشان كده أنا تعبت؟ نزلت دموعها وهي بتقوله مين اللي قال كده؟ ده ابتلاء، واللي ربنا بيحبه هو بس اللي بيصيبه بالابتلاء عشان يشوف عبده هيصبر ويحمد ولا هيتمرد ويبعد عنه. واحنا بنتمنى رضا ربنا وقوة الصبر على البلاء. وخليك فاكر إن سيد الخلق كان حبيب الرحمن، وبرغم كده أصابه الابتلاء. مش أنا حكيت لك على قصة سيدنا محمد؟ أيوة، سيدنا محمد اتولد يتيم الأب والأم. سيدنا محمد تعب كتير في حياته عشان ينشر الإسلام. سيدنا محمد كانت أكلته شعير، وإن النبي صلى الله عليه وسلم ربط على بطنه حجرة من شدة الجوع، وإن النبي ما كانش بيعيش له أولاد وفقد أغلى الناس عنده. كملت بسمة وقالت له وعلى الرغم من كل ده كان راضي وبيبتسم وقلبه كان نقي ووشه كان بشوش، واحنا من أمة سيد الخلق. يعني مش صعب يا كريم إن احنا نصبر شوية ونحمد ربنا على الابتلاء البسيط ده؟ ها، هتعمل كده؟ قال لها ببراءة طفل أكيد يا خالته، أنا بحب النبي وهصبر زيه وهبقى بشوش الوجه وهبتسم مهما تعبت. أخدته في حضنها وكانت بتبكي، كان شايفها دعاء وأمجد وكانوا بيبكوا هما كمان، لكن كانوا مداريين نفسهم. بسمة بتعتبر نفسها مش خالته، ده بتعتبر نفسها هي بمثابة أمه، اتولد على إيديها، بتحبه جدا وما بتقدرش أبدا تستحمل زعله. في شقة إنجي كان واقف بكل برود، أما هي كانت لابسة قصير ودراعها مكشوف. ضمته وهي بتقوله وحشتني وحشتني قوي يا جواد، كل ده غياب. فضل ساكت وما رفعش ايديه ولا بدلها، كان بيبصلها وهو بارد جدا، كان بيدقق النظر في ملامحها وتفاصيلها. انجي بشرتها بيضة وعيونها جميلة وشعرها قصير، هي جذابة ما ينكرش كده وكلها أنوثة وده واضح جدا، لكن ملامحها بتكشف أسوأ ما فيها وده بيتعكس دايما قدامه، فهمها كويس جدا. قال لها بصوت خالي من أي تعبير يلا بينا. ابتسمت بقلة حيلة، هو معروف ببرودة مشاعره معاها، هي أصلا مش فاهمة إيه هو معنى علاقتهم، بقالهم 5 سنين على الوضع ده. نظرته لها خالية من أي مشاعر، لكن في النهاية بتستسلم له وتقوله يلا يا حبيبي. وبعد وقت بينهم لاحظت إن في جرح في نص ظهره كأنه من آثار حريق، كان واضح جدا. مدت إيدها عليه لكن سمعته بيقول لها اوعي تعملي حاجة مش مسموح ليكي بيها. قال الكلام ده وهو مديلها ظهره، ما بصلهاش حتى، أما هي طبعا خافت من نبرة صوته وسكتت. كانت قاعدة على مكتبها الصغير ووشها كان مصفر من كتر عياطها امبارح بسبب مرض كريم، كانت دموعها بتنزل. لقت اللي بيمد ايديه بعلبة مناديل وبيقول لها امسحي دموعك واعملي لنا كوباية قهوة سادة، في موضوع مهم لازم نتكلم فيه. بصت له بدهشة وبضيق من طريقة كلامه معاها، فكمل وقال لها ببرود أكبر يا ريت تخلصي يا أنسة، ورايا ميعاد ومش فاضي. وقفت عربيتها ووقفت قدام مبنى ضخم، كانت لابسة جيبة قصيرة وبلوزة بنص كم. أسيل تقول للبواب لو سمحت هي شقة رامي التهامي في الدور الكام؟ البواب بصلها من أول شعرها اللي كانت فرداه لحد رجليها وبعد كده قال لها في الدور العاشر. البواب اتكلم باختصار وده خلاها تبصله بدهشة، المفروض كان يقول لها انت مين وجاية ليه وعايزة ايه، لكن واضح ان هو زي ما يكون متعود على كده. نفضت من راسها الافكار دي كلها وقررت ان هي تطلع. رنت الجرس واستقبلها رامي، زي ما بيقولوا كده مراية الحب عمياء، بقالها 2 سنين عايشة في الوهم ده مفكرة بيحبها، لكن في الباطن هو حاجة تانية خالص ما تعرفش عنها حاجة. أخيرا يا أسيل، وحشتيني وحشتيني قوي يا حبيبتي. كانت متوترة جدا، أول مرة تقابله في مكان زي ده، دايما بتقابله في أماكن عامة وده طبعا ما يبررش إن هي تروح تقابله هنا. قعدت على الكنبة فقرب منها وقال لها بحنان مالك يا أسيل متوترة كده ليه؟ اوعي تكوني خايفة مني. حطت شعرها ورا ودنها وقالت بارتباك
لا طبعا، هخاف منك ليه؟ انت عارف ان انا بحبك وواثقة فيك. ابتسم رامي بخبث ولف ايديه حواليها وقال لها: تعرفي انك وحشتيني قوي وكنت مستني اللحظة اللي احنا نكون فيها مع بعض. بعدت بسرعة عنه وقالت له بدي: رامي، احنا اتفقنا على ايه؟ رامي يقول لها بقلة صبر: هو في ايه يا أسيل؟ مش معقول كده يعني كل ما احاول اقرب لك تصدني بالشكل ده. عشان انت عارف ان احنا لسه مفيش بينا اي رابط شرعي. امال انت جاية هنا ليه؟ بصت له بصدمة، ما كانتش تتوقع ان هو يظن فيها الظن ده. قالت له: جاية ليه؟ للدرجة دي شايفني واحدة زبالة من اللي انت تعرفهم؟ انا كنت فاكرة انك بتحبني، عشان كده جيت اقولك ان سيف ما عندهوش مشكلة يتجوزني، يعني جوازي منه هيتم. وكنت مفكرة انك هتشوف حل اخلص فيه من الجوازة دي، لكن تصدق، نار سيف ولا جنة واحد زيك. أخدت شنطتها وكانت لسه هتطلع بعد ما نهت كل حاجة بينهم، لكن هو جرى بسرعة وقال لها: أسيل، استني يا أسيل، رايحة فين؟ سيب إيدي، إياك تفكر تلمسني، أنت فاهم؟ حاول يهدي نفسه شوية وقال لها: أسيل، أنا آسف، صدقيني ما كانش قصدي، أنا بس مضغوط اليومين دول بسبب أبويا وكلامه ليا، ما أنت عارفة. وقفت تسمعه بقلة صبر، ابتدى كلامه يأثر عليها زي العادة. قال لها: صدقيني يا أسيل، أنا بحبك وعايزك مراتي وأم عيالي، بس انت عارفة أبويا والعداوة اللي بينه وبين خالك هي اللي موقفة الجوازة. صدقيني يا حبيبتي، أنا بعمل كل اللي في إيدي وعمال أقنعه بحبي ليكي، ومن ساعتها وهو منعني من دخول الفيلا ومصمم أنزل معاه الشغل علشان يشغل تفكيري عنك، ما يعرفش إن أنا قلبي وعقلي معاكي دايما، وعمر ما في أي حاجة تبعدنا عنك. بصت له بإحراج وقالت له: صحيح يا رامي، يعني أنت فتحت والدك في الموضوع؟ طبعا طبعا يا حبيبتي، صحيح، هكدب عليكي ليه؟ يعني قريب قوي هيوافق وهتبقي مراتي. اتنهدت وابتسمت بسعادة، هي مستنية اليوم ده بفارغ الصبر. على سطح مبنى عالي كان ماسك الجيتار، قربت منه بحياء، لابسة لبس محتشم وحجابها كان رقيق جدا بيخلي ملامحها البريئة تكون أحلى. قد إيه هو بيعشقها وبيعشق بساطتها، هي أمل وأحلى أمل دخلت حياته ودوت أوجاعه، عوضت حرمانه من أقرب الناس له وآخرهم جواد، اللي البعد خلاه الفترة اللي فاتت يشوفوا أيام محدودة جدا. قالت له: قرب منها فقالت له: مالك يا حبيبي، شكلك كده متضايق. بصلها سيف وابتسم بحزن وقال لها: مفيش يا أمل، أنا كويس. لا، ما انتش كويس، أنا فاهمة، انت شكلك زعلان على جواد، مش كده؟ هز راسه بالموافقة وكان حزين، فقالت له: كفاية يا سيف، اهدأ، كل حاجة هتتحل، عمك هيحل الموضوع، جواد هيخرج وهيرجع بيته وشغله، بس انت اهدأ عشان خاطري، انت عارف اخوك بيحبك قد ايه، واكيد مش هيبقى حابب يشوفك كده بسببه. قال لها بنبرة حزينة: جواد آخر واحد فاضل لي في الدنيا دي، أنا مش هستحمل خسارة تانية، كفاية عليا أسماء وأمي وأبويا، كمان هيكون جواد. فتحت دراعاتها علشان يحط راسه في حضنها زي طفل فاقد للأمان، لكن أول ما حط راسه لقى نفسه في الهوا. قد إيه هو مشتاق لها. رجع تاني يعزف على الجيتار لحن هادي لكن حزين، وصور الذكريات بتمر في مخيلته، مفيش غير حبيبة واحدة وهي أمل. اتبدلت الصورة في خياله بصورة أسيل، ودي بقى مش الماضي ده، دي الواقع المنتظر. أسيل عايز يقول لها إن هو مش حابب إن هي تكون زوجة له، المشكلة مش في أسيل ده، فيه هو مش عايز أي حواء تانية بعد أمل، ما بقاش يشوف أي واحدة تانية غيرها، ومفيش أي مقارنة بين أسيل وأمل، لكن للأسف هو مضطر يتجوزها علشان يرضي جدته أنعام اللي رباته بعد ما فقد والده ووالدته. أنا سامعك يا أسيل، عايزة تقولي إيه؟ كانت متوترة جدا لكن حاولت تقوله بشجاعة مزيفة: إحنا لازم نتكلم في جوازنا. سيف يقول لها ببرود: في حاجة في تجهيزات كتب الكتاب مش عاجباكي؟ مش هو ده الموضوع. أمال إيه هو الموضوع؟ أنا سامعك على فكرة، اتكلمي على طول. قالت له بدي: هو ده الموضوع، شايف كلامك معايا عامل ازاي؟ مش طريقة اتنين هينكتب كتابهم كمان شهر، انت طريقتك وحشة معايا في الكلام. قال لها وكأنه بيراضي طفلة صغيرة: بعد الجواز هتتغير، ها ايه تاني؟
رفعت حواجبها بقهر وقالت له: انت بتكلمني بقرف وكمان بتنطق اسمي بتكبر كده انت. قطع كلامها وقال لها: خلاص ما تقلقيش، هبقى اعصر على نفسي ليمونة وانا بنطق اسمك المرة الجاية. كانت عمالة تفكر عايزة الرفض يجي منه هو مش منها هي، علشان جدتها أنعام ما تلومهاش، تلومه هو، تلوم حفيدها. فقالت له بضيق: انت عارف يا ابن خالي انا مش بستلطفك ابدا. رفع حواجبه وحط رجل على رجل وقال لها ببرود: تصدقي نفس الشعور، هي كده المشاعر متبادلة وفي توافق هايل ما بينا، مبروك يا بنت عمتي. بصت له بدهشة وقالت له: حقيقي انت؟ قطع كلامها وقال لها: لا أنا حلم مش حقيقة، تشرب إيه؟ قبل ما تنطق طلب لها: لو سمحت فنجان قهوة سادة وكوباية لبن. اندهشت أكتر وقالت له بشك: اللبن ده ليك أنت مش كده؟ لا أنا كبرت قال لها ببرود: لا أنا كبرت على الحاجات دي، ده ليكي أنتي، أديني أهو بحاول أبقى لطيف معاكي، مش ده كلامك؟ جن جنونها قالت له بضيق: هو انت بتعاقبني ولا ايه؟ انا مش بحب اللبن ومستحيل اشربه. بصلها بطرف عينيه وقال لها ببرود: مع سيف العمري مفيش مستحيل يا قطه. الجرسون حط المشروبات ومشى، فقال لها: يلا يلا سمي الله واشربي كده. اكتفت بكلمه واحده: ده بعدك مستحيل. قال لها بجدية: أنا لسه قايلك مفيش مستحيل معايا، اشربي اللبن يا إما هشربه ليكي بنفسي قدام كل الناس، والطقم الجديد اللي عليكي ده هنكمل المشوار بتاعنا بيه، وريحة اللبن هتبقى البرفن الجديد اللي هيتبهروا بيه أصحاب الأتيليه. الاتنين كانوا متضايقين جدا وفي قمة غضبهم، لكن نظرات سيف كانت جادة خلتها تشرب اللبن وهي متضايقة. شرب قهوته وكان سعيد جدا وهو بيبص لها وهي بتشرب في اللبن. على فكرة في كلام ما بينا لازم يتقال، وكلام مشروط لازم يتحط قبل ما نكتب، ووعد مني لو مش هنتفق في القعدة دي هرفضك بنفسي وقدام أنعام هانم زي ما انت عايزة، بس نتكلم الأول. اتكلمت بسرعة وقالت له بلهفة: بجد؟ طب هنتكلم امتى؟ قال لها باختصار: كل حاجة في وقتها أحلى. صحيح حست بخيبة أمل، لكن فهمت معنى كلامه، الزواج منها غير محال، لكن هو مش هيتنازل ويرفضها عند جدتها أنعام، ومستحيل هي كمان ترفضه قدام جدتها. أكيد في خيبة أمل هتمر بيها، لكن مش عارفة هي تعمل إيه. كل اللي عليها إن هي تستنى وتشوف هو ناوي على إيه. افتكر شكلها ورجع ابتسم وهو بيعزف على الجيتار، اللحن اتغير بقى مجنون وناعم. خلاص قرر يعمل خطة وهينفذها قريب وياها. جابت له فنجان القهوة وحطته قدامه وقالت له بضيق: القهوة يا جواد بيه. رفع عينيه عليها ومسك فنجان القهوة وشرب منه بق بهدوء وهو بيقول لها: مش بطال، اقعدي يا أنسة بسمة. يا دوب أخد بق واحد بس وحط الفنجان على الترابيزة، أما هي وشها أحمر وصبرها نفد من قلة ذوقه وقالت له: حضرتك عايزني أترافع عن أي قضية؟ استغرب من كلامها، رفع حواجبه وقال لها: مش فاهم قضية إيه؟ اتكلمت بمكر وحاولت تخبي خوفها من ظهوره اللي ظهر قدامها فجأة وقالت له: أمال يعني حضرتك جايلي هنا ليه؟ ضحك ضحكة عالية جدا لكن كانت خالية من المرح، كان فيها سخرية وهو بيقول لها: فهمت، هو انتي فاكرة ان انا جايلك في قضية تخصني؟ احلامك عالية قوي يا انسة بسمة. لوت شفايفها وقالت له: فعلا احلامي اعلى من اني امسك قضية لواحد سمعته سابقاه. مفيش أي حاجة اتغيرت في ملامحه، زي ما كانت مفكرة إن كلامها هيأثر فيه، لكن قال لها: فعلا المهم أنا جيت عشان أخد الأمانة. اتوترت وقالت له: أمانة؟ أمانة إيه؟ أنا مش فاهمة حضرتك تقصد إيه بالظبط. رجع شرب من القهوة وقلب برود: الأمانة اللي سلمها ليكي علام الخفاجة قبل ما يموت. قصدك قبل ما تقتله. ابتسم جواد وقال لها: واضح كده انك فتحت الاوراق وعرفتي كل حاجة. بلعت رقها واتحلت بشجاعة زائفة وقالت له: عرفت كل حاجة، والورق ده هيوصل للبوليس، وساعتها قام وقف وقال لها بجدية: وساعتها هتموتي قبل ما تفكري تمسكي الورق تاني بين ايديكي. اعقلي يا شاطرة، انت مش قد اصغر اسم مكتوب في الورق ده، ولا انت روح المغامرة عندك عالية.
ما تنكرش إن هي خافت من نبرة صوته، لكن قالت له: هو أنت جاي عشان تهددني ولا جاي تخلص عليا؟ دخن سيجارته وقال لها بسخرية: عايزة كام؟ لوت شفايفها وقالت له: تفتكر الورق يساوي كام من وجهة نظرك؟ لو انت مكاني هتاخد كام؟ بصلها بتمعن وقال لها: الورق يساوي كتير، وانا لو مكانك هطلب اكبر رقم ممكن يعيشني ملك طول عمري، لكن في نفس الوقت هبقى واثق ان الفلوس اللي هاخدها هموت قبل ما اشم ريحتها حتى. سألته بسمة بشك وقالت له: قصدك ان انا بقيت في دايرة الخطر؟ رد ببرود مخيف وقال لها: لا، في دايرة الموت، هو في لعبة انت مش قدها. قالت له بصوت عالي وغضب شديد: انت جاي ليه وعايز ايه بالظبط؟ اللي شغال عندهم بعتوك عشان تخلص عليا. قرب منها بطوله وهبته وحجمه الضخم قدام حجمها وقال لها بنفس الصلابة: بلاش تستعجلي على الموت يا آنسة، مفيش حد بيموت ناقص عمر. قرب منها كمان خطوة وقال لها: وبعدين انت جميلة ومثقفة، وبصراحة خسارة فيكي الموت. حط ايده على وشها وفي ثواني كان على شعرها، وفي ثواني اتمكن منها، وصوته كان عالي وكان بيتكلم بزئير الأسد، وهي كان صوتها عالي هي كمان وكانت بتتوجع. قال لها: انت خدتي اكتر من وقتك معايا، الورق فين يا بت؟ انطقي يا روح امك. حاولت تتفلت منه لكن هو قوي جدا وقالت له: ابعد عني يا حيوان، اقسم بالله لازم احبسك انت واللي معاك كلهم وبتشتغل عندهم. حاول يتحكم في غضبه، بعتها عنه وقال لها بضيق: شكلك مش خايفة على اختك وجوزها وابنهم. بصت له بصدمة وكانت خايفة جدا وقالت له: انت تقصد ايه بالظبط؟ طلع تليفونه وما ردش عليها بولا كلمة، قال جملة واحدة: نفذ اللي احنا اتفقنا عليه. وقع قلبها في ايديها بعد جملته، اتحولت لقطة شرسة في ثواني، كانت فوقيه وايديها علمت عليه. بعدها عنه بسرعة وحط ايده على رقبته، لقى فيه آثار فقال لها بضيق: اه يا بنت المجنونة. كانت لسه هتقرب منه مرة تانية لكن كان أسرع منها المرة دي، مسك ايديها وقال لها: إياكي تفكري تمدي ايدك تاني، انت فاهمة؟ نزلت دموعها، ارتجفت ايديها من قوته وقالت له: أرجوك بالله عليك ما تقربش منهم، أنا مليش غيرهم، دول هما اللي فاضلين ليا بعد موت أبويا وأمي، بالله عليك هما دول أهلي، أبوس إيدك أنا من غيرهم أضيع. اتمعنت النظر في وشه، ما لقتش أي أثر على وشه من كلامها، وشها أحمر وعيونها كمان، عيلتها الوحيدة هتنتهي بسببها، فكملت وقالت: هو انت ما تعرفش يعني ايه اهل؟ اكيد عمرك ما كان عندك اللي تخاف عليه، اكيد عمرك ما اتوجعت لفراق حد بتحبه. يمكن تكون ملامحه ظاهرة قدامها معلهاش اي تأثر، لكن الاصوات كانت بترن في ودانه: جواد، تفتكر امك عاملة لنا ايه على الغدا؟ سيف كان دايما بيحب يعزف على الجيتار اللي اشتراه قريب، اما جواد ابتسم وقال لها: اكيد سمك، اصل انا طلبته منها الصبح. كانوا كلك فرحانين وسعدة في البيت، لكن السعادة ضاعت ساعة ما رجع لفيلته وشاف الحريق كان مالي البيت. كان بينادي بأعلى صوته على أسماء وأبوه وأمه، كان صوته قرب يختفي لدرجة إن هو كان عايز يدخل والناس كانت بتحوشه، وعلشان كده كان في آثار على ظهره. وساعتها راح في غيبوبة وفقد الوعي، عاش في انهيار عصبي لمدة سنوات لحد ما ابتدى يرجع لطبيعته عشان ما تلاحظش مشاعر الماضي اللي طلعتها في لحظة. وقال لها: لو خايفة عليهم بجد قولي على مكان الورق اللي معاكي، يعني لو انت عرفت مكان الورق هتسيبهم؟ توعدني بكده؟ قال لها بسرعة: أوعدك بكده طبعا. راحت على درج مكتبها وطلعت ملف الأوراق منه وقالت له بصوت مبحوح من كتر العياط: هو ده الورق، أنا كنت شايلاه عندي في البيت من يوم ما أخدته، لكن النهاردة نزلت بيه وشلته هنا في مكتبي عشان كنت ناوية أسلمه للبوليس آخر اليوم، بس حياة أهلي أغلى عندي من مبادئي. بصلها لحظة وأخد الورق منها وقال لها ببساطة: على فكرة المكالمة كانت تهديد مش أكتر، مفيش حد من رجالتي دخل شقتك، اطمني يا أنسة. بصت له بصدمة، قرب من الباب لكن وقف وقال لها: أنا عايز أنصحك نصيحة من واحد مش هتشوفيه تاني، أقفي قدام الريح اللي انتي واثقة إن هي مش هتهزك، اوعي تستهوني بنسمة هوا بسيطة جاية عليكي من بعيد، عشان ببساطة ممكن توقعك. سلام يا أنسة بسمة.
مشى وسابها قعدت على الأرض الصلبة. مشى وسابها قعدت على الأرض، ضمت رجلها لصدرها، كانت عمالة تبكي بقوة من الخسارة والانهزام اللي شافتهم قدام أول قضية كبيرة في حياتها. انتصر عليها الباطل وسلاح الحق ضعف خلاص وانتهت كل حاجة. كانت لميس قاعدة على الفرشة وعمالة تبص حواليها وهي بتتكلم، كانت بتقول: أيوة يا عزيز، أنا ما عرفتش حاجة، أنا كل اللي أنا عرفته إن الورق مع محامية اسمها بسمة، ده اللي أنا سمعته وأنا واقفة قدام باب مكتب زهران. عزيز يقول لها بقلة صبر: يعني إيه ما تعرفيش حاجة؟ اسمها بسمة إيه؟ قولي اسمها بالكامل. لميس بصوت واطي: لا والله أنا معرفش هي اسمها إيه بالكامل، هو ده كل اللي أنا سمعته. أنت عارف إن زهران بيتكلم بالهمس هو وابن أخوه جواد، كأنهم مش عايزين أي حد يسمعهم. صبرني يا رب، بقالك أكتر من 7 شهور متجوزة وعمرك ما بتجيبي لي خبر عدل أو حتى كامل. طب وأنا أعمل إيه يا عزيز؟ ما زهران كتوم ومش بيأمن لأي حد على أسراره. عزيز يقول لها من بين أسنانه: هو اشمعنى يا أختي مأمن على أسراره اللي جواد ابن أخوه؟ لميس قالت له بدي: بقولك إيه، معرفش بقى يا عزيز، اسمع، لازم الاتفاق اللي ما بينا يتم. أنا اتجوزت زهران عشان بعد كام شهر أورثه وأنت تخلص على أهله معاك بالمرة. أنا عايزة لما يموت أكون أنا الوارثة الوحيدة له ولثروته والأملاكه كلها، عايزاها ليا وليك معايا، وكمان السوق هيفضى قدامك من بعده. ها، هتنفذ اتفاقنا امتى يا عزيز؟ أنا خلاص ابتديت أزهق. قريب يا لميس، ما تقلقيش، هندفنهم أنا وإنتي واحد واحد. في مكتب جواد ادى الورق لزهران اللي جابه من عند بسمة، فزهران يقوله: تمام، خلصت عليها؟ لا. استغرب زهران، ساب اللي في ايده ورفع عينيه وقال لجواد: يا سلام، وليه ما خلصتش عليها؟ الكلمات اللي هي قالتها له كانت بترن في ودنه، لكن حاول يطلع كل ده من دماغه وقال له: هو يعني هيفيدنا بإيه إن احنا نعمل فيها كده؟ احنا كنا عايزين الورق وهي سلمته لنا من غير ما تاخد أي حاجة، يبقى ولا موتها هيفيدنا ولا حتى هيضرنا. زهران يقول له بدي: يا سلام، أنا عارف إن هو مش هيفيدنا ولا حتى هيضرنا، لكن هي دخلت اللعبة ولازم تموت. وبعدين أنت من إمتى بيهمك روح أي حد؟ أنت بتنفذ الأوامر، إشمعنى المرة دي بتخالف أوامري يا دراع اليمين؟ سكت فترة ووشه كان بارد خالي من أي مشاعر، وبعد كده قال له: بسيطة، بكرة هبعت لها أي حد من الرجالة، ما حدش هيخلص على البت دي غيرك أنت يا جواد. جواد ببرود اعتبرها ماتت وخبرها هيوصلك بكرة. ابتسم زهران ابتسامة جانبية لكن كانت خبيثة، هو ده اللي هو عايزه، مش عايز يسيب أي أثر لسراج داخل جواد، عايز قلبه ما يكونش فيه أي شفقة لأي حد، عايزه دايما يشوفه ذئب جعان. وهو ده هدف زهران، عايز يخلي جواد عبارة عن درع حماية لكن صلب علشان يحميه. بصت أنعام لجواد اللي كان ساكت وقالت له بحنان الأم: وانت يا جواد يا حبيبي ناوي امتى بقى تفرحني بيك؟ أخوك كلها كام شهر وهيبقى في بيته مع مراته، وانت امتى هتفرحني بيك؟ جواد باختصار: لسه شوية. شوية لحد امتى؟ انت بقيت عندك 35 سنة، ايه ناوي تتجوز على ال50؟ ايه اللي في رقبتك ده يا جواد؟ جواد رد بسرعة وقال لها: ده خدش بسيط، صحيت لقيته كده. حط جواد ايده على الجرح الرفيع اللي كانت السبب فيه بسمة وافتكر اللي هي عملته، كان متضايق. اما بالنسبة لسيف اللي كان قاعد جنبه كان عمال يدقق النظر، فقال سيف بغباء: خدش ايه يا ابني؟ ده شكله كده ضفر واحدة ومعلمة عليك كمان يا معلم. جواد اداله في بطنه من غير ما حد يلاحظ، فسيف غير كلامه بسرعة وقال: لا لا، ده واضح ان هو خدش، الظهر ان انا نظري ضعف، انا هحاول اكشف على عيني. لا يا جماعة، الموضوع مش مستاهل. دخلت لميس وبست زهران بنعومة ودلال في خده، وكانت متضايقة أنعام منها جدا وقالت له بدلع: اتحرج زهران من اللي هي عملته، وقال لها: أهلا يا حبيبتي، تعالي علشان هنتعشى دلوقتي. لا يا بيبي، أنا عاملة دايت، عرفت إنك لسه جاي من الشغل قلت أنزل أسلم عليك، المهم هستناك فوق بقى، شاو يا بيبي ما تتأخرش عليا. قربت منه وبسته في خده تاني، حمحمت أنعام بعدم رضا وقالت:
استغفر الله العظيم، البيت خلاص سكنته الشياطين. تاني يوم الصبح نزل من بيته، حط خوذة على دماغه وركب دراجته النارية وراح على المكان اللي هتطلع منه. فضل واقف على السطح مستنيها لحد ما خرجت بسمة من البيت. كانت واقفة بتتكلم مع واحدة. في الوقت ده كان ضميره بيأنبه، لكن في آخر لحظة اتراجع وقرر ينفذ الكلام اللي زهران قاله عليه. أول أمجد ودعاء ما سمعوا الصوت أول أمجد ودعاء ما سمعوا الصوت من شقتهم نزلوا جري وخدوا بسمة على المستشفى، وهناك يقول: ها يا دكتور، طمني، بسمة عاملة ايه دلوقتي؟ ابتسم الدكتور وقال لهم: اهدوا يا جماعة، الحمد لله هي بخير، هي ما اتصابتش، هي بس عملت لها جرح لكن عميق شوية في جانب الدراع اليمين، وده طبعا بسبب مرور الطلقة من جنبها. الحمد لله عملنا لها خياطة وهي كويسة حاليا، لكن احنا بلغنا البوليس باللي حصل وزمانهم على وصول علشان ياخدوا أقوال الآنسة بسمة. الحمد لله إن هي بخير. طيب ممكن ندخل نشوفها يا دكتور؟ دخلت دعاء تقول: حبيبتي ألف سلامة عليكي، أنا كويسة يا دعاء، ما تقلقيش عليا، أنا بقيت بخير. أما أمجد كان بيبصلها نظرات كأنه بيقول لها استعدي للي جاي، خاصة بعد الحادث ده، ولأن بسمة كانت حكت له كل حاجة وعن مقابلتها مع جواد وكل اللي دار بينها وبين جواد. على فكرة يا بسمة، البوليس هيجي كمان شوية عشان ياخد أقوالك ويعرفوا مين اللي عمل فيكي كده، هتقولي لهم ولا أقول أنا؟ بصت له بسمة بتحذير، وكانت بتنقل نظراتها بينها وبين دعاء علشان ما يوضحش الكلام قدام أختها. أما دعاء ابتدت تشك في نظراتهم. هو في ايه يا أمجد بالظبط؟ معناته ايه كلامك ده؟ يعني انت عارف مين اللي عمل فيها كده، وانت كمان عارفة، يعني انا بس الهبلة اللي في وسطيكم؟ حاولت بسمة تهدي الموضوع وقالت لها: اسمعي بس يا دعاء، هو قصده ان هو بيخمن مين اللي يكون عاوز يأذيني أمجد بضيق: بلاش يا بسمة تبرري، خلاص طالما فكروا يعملوا فيكي كده مرة وما صابتش هيحاولوا تاني وتالت، لازم البوليس يتدخل ويحميكي منهم. غلط طبعا، الواقع بيقول ان احنا مش قدهم، انا خلاص بقيت ميتة في نظرهم، انا فاضل لي بس الحكم عليا. يا مصيبتي، ليه؟ ايه اللي حصل؟ ليه عايزين يعملوا وياكي كده؟ وانتي ليه دخلتي في دايرة الناس دي يا بسمة؟ ايه اللي انت عملتيه؟ قالت لها بضعف: ما عملتش حاجة يا دعاء، كل الموضوع إن أنا اخترت الحق، والحق بالنسبة ليهم جريمة وعقابها الموت. دعاء كان رأيها هي كمان إن هما لازم يبلغوا البوليس ويعملوا محضر فيهم. أما أمجد قال: أول واحد هعمل فيه محضر هو اللي اسمه جواد العمري ده. بعد شوية دخل دكتور ولابس أبيض وحاطط كمامة مخبية نص وشه، وهو بيقول لهم: لو سمحت يا جماعة، الدكتور معاذ مستنيكم في مكتبه. دعاء قالت لاختها: مش هنتأخر عليكي يا بسمة، هنشوفه عايز ايه ونجيلك على طول. خرج أمجد وكمان دعاء وهما بيوعدوها إن هما هيرجعوا لها بسرعة، وأول ما طلعوا بصت للدكتور بشك وقلق، وفعلا شال الكمامة من على وشه وانصدمت لما شافته، لقته بيقول لها: حمد لله على السلامة يا أنسة بسمة. هو أنت؟ دخلت الأتيليه وكان ماشي جنبها بهدوء. انبهرت بفساتين الفرح، انبهرت بستايل الفساتين وأشكالها وألوانها اللي كانت جميلة جدا. العاملة تقول لها: أهلا أهلا يا أسيل هانم، نورتي المكان، تحب أساعدك في حاجة؟ بصت أسيل على سيف، لقاته راح بعيد وكان مشغول في تليفونه، كان حاسس بالملل، ما كانش أصلا حابب يجي مكان زي ده. فبصت للبنت تاني وقالت لها: بصي، أنا عايزة ألبس فستان سهرة يكون توب والحد فوق الركبة. ابتسمت العاملة وشاورت لها على أماكن الفساتين اللي فيها النوع اللي هي عايزاه، وقالت لها: حضرتك ممكن تختاري واحد من دول. بعد شوية خرجت أسيل وكانت لابسة فستان توب قصير، وكانت عمالة تبص للمراية وهي مش واخدة بالها عن العيون اللي كانت عمالة تراقبها بسخرية. قرب منها سيف وقال لها بضيق: على فكرة يا بنت عمي، احنا جايين عشان نشتري فستان لكتب الكتاب، مش جايين نشتري قمصان نوم، وبعدين ازاي تطلعي كده قدام البنات اللي في الاتيليه؟ بصت لوشه المتضايق وقالت له: ممكن توطي صوتك؟ وبعدين قمصان نوم ايه اللي انت بتتكلم فيها دي؟ ده فستان كتب الكتاب يا محترم. حاول يكتم غضبه وقال لها من بين أسنانه: هو ده الفستان اللي انت هتظهري بيه قدام الناس يا محترمة؟ هو ده، عندك مانع؟
مسكها من ايديها بقوة ودخل بيها على أوضة تغيير اللبس، والبنات كانوا قاعدين يبصوا وكان عندهم فضول. قفل الستارة وخدها في مكان كان ضيق جدا وصغير. انت بتعمل ايه يا سيف؟ وسع كده، انا عايز اخرج. بصلها وقال لها ليه مش تستني لما اكمل فرجة انا كمان؟ شهقت بصدمة وقالت له تصدق انك بني ادم قليل الادب. بصلها بتمعن وقال لها ببرود يعني كلمتي هي اللي ضايقتك مش كده؟ ما هو لو تعرفي كلام الرجالة على اي واحدة مبينة لحمها زي كده مش هتفكري تطلعي من بيتك اصلا. اسيل تقوله بدي اصل هم دول ناس زيك مش متربيين. اه وانت بقى بلبسك ده متربية غصب عنك، وبعدين انا حرة ومن حقي البس اللي انا عايزاه. نعم يا اختي جاك كسر حقك. بصت له بدهشة واحمرت خدودها فقال لها بدي اكتر. قدامك نص ساعة تختاري فيها فستان محترم يليق بواحدة محترمة زيك، يا اما ايه يا ابن خالي. مشى ايده على كتفها وقال لها بتسلية هكمل مبدأ الحرية بتاعك بنفسي. قال الجملة دي ومشى وسابها. احمرت خدودها خلى قلبها يدق ويتوتر. ارتبكت. كانت واقفة في أوضتها بتبص للفستان اللي انتهى بها الحال واشتراته. كان محتشم وطويل وكمان له أكمام. كانت قاعدة تقول لنفسها بضيق يعني هو يمشي كلامه عليا ويتدخل في لبسي؟ ازاي يسمح لنفسه ان هو يتدخل في حياتي بالشكل ده؟ مستحيل مستحيل الجوازة دي تتم. كانت بتبصله بصدمة وهي بتقوله انت. قال لها ببرود ها بقيتي احسن دلوقتي؟ لفت وشها الناحية التانية وهي بتقوله انت عايز ايه وايه اللي جايبك هنا؟ انا جاية علشان اطمن عليك. بصت له بسمة بذهول وقالت له تطمن عليا؟ مش انت برضو اللي عملت فيا كده؟ قال لها بلا مبالاة وكمان بساطة غريبة ايوه انا اللي صوبت عليك الحقيقة يعني. بصت له بضيق طبعا من حقك يا بنتي، والله ما شفناش كده في حياتنا. يا سلام ده انت ما بتعرفش تكذب يا ابن العمري مش كده؟ بص في عينيها وقال لها باختصار الجبان بس هو اللي بيلجأ للكذب. قالت له بثبات امرأة وكمان دي كان ممكن تموتني، لسه وقبت على دراعي مش قلبي. كان ايه هدفك؟ عندك إجابة مقنعة ولا هتطلع جبان وتكذب؟ اتقابلت عيونهم في حوار قاسي. عينيها كان لونها مميز وجميل جدا وعينيه هو كمان كانت حلوة، لكن عينيها اللي يبصلها كان لازم يوقف أي حرب تكون موجودة بينهم. لكن هي حست بحاجة في عينيه، حست بالندم. أول ما عين جواد جت عليها وبعد كده جت على الجرح اللي في دراعها حست بندم ظهر عليه. هو كان بيحاول إن هو ما يبينش ده لكن هي لاحظته فقالت له بحيرة هو انت ليه بتعمل كده؟ هو انت ليه لابس وش مش وشك؟ بصلها بوش خالي من المشاعر وقال لها قصدك ايه بكلامك ده؟ انت جيت ليه؟ اوعى تكون خايف ان انا اموت مع ان هو ده اللي انت عايزه انت واللي شغال عندهم. قال لها بدي انا مش خايف عليكي ولا حتى عندي قلبي يخاف على حد، كل الفكرة ان انا جاية احذرك بلاش اسمي وحوار الورق يجي في التحقيق، فهمتي؟ بسمة بسمة تقوله باستحقار كل اللي أنا فهمته إنك بتكذب وجبان، كان ممكن تموتني ليه؟ قطع كلامها بضيق وقال لها لسانك ما يطولش، على فكرة انت كده كده ميتة، وإجابة سؤالك مش عندي، عندهم هم لأنهم هم اللي أمروا بكده مش أنا. صرخت بصوت عالي وهي بتقوله انت بتكذب. أول مرة تحس بالفضول، عايزة تعرف إيه اللي بيخبيه الجواد ده، عايزة تعرف ليه هو تردد إن هو يقتلها رغم إن هو بيعمل ده بدم بارد. موت البشر بالنسبة له حاجة عادية جدا. هو أنت عايزة توصلي لإيه بالظبط؟ بصت له وسكتت لكن هو كمل كلامه بعد ما شاف الفضول في عينيها. بلاش أنا يا بسمة بلاش عشان هتتعبي قوي معايا. في الوقت ده دخل المحقق علشان ياخد أقوال بسمة عن الحادثة، وأول ما دخل لمح جواد فقال له مش معقول، فرصة سعيدة أوي يا صاحبي. استغربت بسمة وكانت بتبص لآسر اللي كمل كلامه بسخرية وهو بيقول هو أنت جاي تهددها ولا إيه الحكاية؟ بص آسر في اتجاه بسمة وقال لها بهدوء ما تقلقيش يا أنسة بسمة، احنا خدنا أقوال جوز أختك وعرفنا إن سبب الحادثة دي جواد العمري، بس طبعا هناخد منك التفاصيل والأسباب.
بص جواد لبسمة بتهديد وكأنه بيحذرها إن هي تجيب سر الأوراق. ابتدت تتردد بعد نظرة التوعد اللي شافتها منه. بلعت ريقها بتوتر وقالت: بعد إذن حضرتك أنا هدخل أغسل وشي علشان أقدر أركز معاك. آسر هز راسه بهدوء ودخلت بسمة حمام الأوضة. فآسر يقول: واضح إن أنا خلاص قربت أمسكك وهدخلك السجن بنفسي زي أول مرة كده، بس المرة دي ما انتش هتقضي 5 سنين في السجن، لا ده هيكون مؤبد إن شاء الله. ابتسم جواد ببرود وهو بيقوله: بلاش تنسى إن أنا كان ممكن أكون معاك في نفس الرتبة يا حضرة الضابط. كمل آسر كلام جواد وقاله: كان ممكن، لكن انت اخترت طريق عمك ونسيت وصية أبوك، والغريبة إنك كنت في كلية شرطة وبتتاجر في المخدرات، لو كمان بتبيع. مش شايف إن الموضوع مش راكب على بعضه؟ مش هي دي طبيعة المجرم اللي زيي؟ مش ده رأيك؟ جواد قال الكلام ده وكان متضايق جدا. قرب من الشباك وابتدى يدخن سيجارته، لكن آسر قال بحزن: يوم ما جات لي إخبارية إنك معاك مخدرات في شنطتك ما صدقتش وكدبت الإخبارية، لكن لما رحت وقبضت عليك الإخبارية طلعت صح. لكن الغريبة إن أنت بعد ما أخدت حكم المؤبد وقضيت 5 سنين في السجن، جه اللي شال القضية مكانك وطلعت منها مظلوم. يا ترى كان هدف عمك إيه من ده كله؟ جواد بصله بصدمة، ما كانش فاهم معنى كلامه. فقاله: هو ماله عمي ومال اللي حصل معايا زمان يا آسر؟ بص آسر وقاله بصدق: يمكن النهاردة احنا أعداء وانت في نظري مجرم ولازم يتعاقب، لكن زمان يوم ما قبضت عليك كنت واثق انك لسه نضيف. بس تعرف عمك لعبها صح. سكت جواد لكن اكتفى بجملة واحدة: أنا من رأيي نفضل أعداء وننسى أي حاجة جمعتنا زمان حتى لو كان بالغلط. ابقى خف شوية على رجالتك لأنهم بيتعبوا معايا على الفاضي. كان لسه جواد هيطلع من الأوضة لكن لف وقال له: عايز أعرفك حاجة مهمة. مفيش معلومة بتوصلك غير لما بكون راضي عنها، زي شحنة السلاح اللي خليتك تصادرها. سلام يا حضرة الضابط. كان لسه هيطلع لكن آسر قال له: أنا بحذرك للمرة الأخيرة، الطريق اللي انت اخترته آخرته موت يا جواد. كان واقف زي ما هو حتى ما لفش وشه. رد عليه بكل ثبات وقال له: وأنا الموت اختارني. مشى جواد وقفل الباب وراه بقوة. طلعت بسمة بعد ما سمعت كل حاجة لأن صوتهم كان عالي جدا وهما بيتكلموا. آسر كان بيراقب بسمة، كان واضح عليها التعب وقال لها: جاهزة يا أنسة بسمة؟ يا ريت تأكدي في أقوالك إن اللي عمل كده هو جواد العمري، وما تقلقيش وجوده هنا في المستشفى هيأكد إن. بسمة قطعت كلامه وقالت له: جواد ملهوش دعوة، أنا معرفش مين اللي عمل فيا كده. آسر كان بيبصلها بصدمة، مش عارف هي ازاي بتتعاطف مع واحد زي ده. معقول هتخبي الحقيقة ولا يمكن يكون هو هددها؟ حتى بسمة كانت مستغربة لنفسها، ده دايما بتحط أمثاله في السجن، معقول إنه بادي بتقف جنبه؟ لكن في النهاية بسمة عندها فضول تعرف مين هو الشخص الغامض ده. زهران بخوف: ايه اللي انت بتقوله ده يا جواد؟ اسمك جه في التحقيق؟ جواد كان بيبص للفراغ ورد عليه ببساطة وقال له: أيوة، جوز أخت البت المحامية قال إن أنا اللي عملت فيها كده، لكن لسه ما كتبش في التحقيق إن إيه هو السبب وكمان ليه. على العموم هما بياخدوا أقوال المحامية وهنشوف هتقول إيه. كل ده بسببك يا جواد، سلاحك أول مرة يخونك. جواد بشرود: أهو ده اللي حصل بقى، المهم هتعمل إيه؟ هبعت لها حد على المستشفى يخلصنا منها. انصدم جواد وقام وقف وقال له بضيق: ايه اللي انت بتقوله ده؟ انا لسه بقولك اسمي جاي في التحقيق، هو انت عايز توديني في داهية؟ قام وقف زهران وقرب منه وقال له: لا ما تقلقش، انا عمري ما ضحي بيك، لكن لو انا ما عملتش كده الاسامي اللي كانت موجودة معانا في الاوراق هتعمل كده. جواد بضيق بلغهم ان هي ما تعرفش حاجة عنهم ولا حتى فتحت الورق. زهران بشك: هو انت بتحاول تحميها ولا بتحاول تحمي نفسك؟ جواد بثبات: هحميها ليه يعني؟ هو انا اعرفها منين؟ بس موتها في وقت زي ده هيخلي العين تبقى عليا. زهران يقوله بتفكير شيطاني: لو انت خايف على نفسك فبلاش تقلق، حاجة بسيطة كده في المستشفى تتحط لها في حونة هتوديها للي خالقها، وساعتها هيبقى عيب الدكاترة والمستشفى الرخيصة اللي هي قاعدة فيها، يعني انت في السليم. لكن لو خايف عليها
يبقى ده موضوع تاني. أخد مفتاح عربيته وقال له بدي اعمل اللي تعمله أنا ماشي. ماشي جواد، وزهران كان بيبص له ويقول لنفسه بشروط: هريحك منها يا جواد، مش معقول بعد السنين دي كلها تيجي حتة بت وتغيرك عليا. ساق عربيته بسرعة كبيرة بيحاول ينساها وبيحاول ينسى فكرة موتها اللي هيتم الليلة. كان بيقول لنفسه بضيق: غبية دخلت نفسها في لعبة هي مش قدها. طب وانت ايه اللي يهمك في موضوعها؟ ولا المراهق اللي جواك صح ومش قادر يقتنع ان انت انسان سيء؟ ليه عايز الصح دلوقت وهو الصح اختارك في يوم من الايام؟ انت انكتب عليك الظلام، ما تدمرش نور حد تاني. لو كان مكتوب لها تعيش هتعيش، لأن الأقدار والأعمار بتاعت ربنا. هو ده اللي عقله كان بيقولهوله، إن هو يسيب الأمور للقدر وما ينساش إن هو عايش في الظلام وبس. ركن عربيته في مكان ووصل عند بناء ضخم وخبط على الشقة وفتحت له إنجي. كانت مستغربة: جواد، هو أنت ما قلتش إنك أنت جاي يعني؟ قال لها ببرود: هو أنا من إمتى وأنا بقول معاكي حد؟ إنجي بدلال: انت عارف ان انا من ساعة ما عرفتك وانا قفلت قلبي عليك، ايه لازمة السؤال ده؟ وانا سؤالي كان عادي ومش مهم. سابها وراح سند راسه على الكنبة، فقالت له بحنان: شكلك تعبان، ما تروح تريح شوية جوه. اتنهد وقال لها بتعب: لا يا إنجي، اعملي لي فنجان قهوة عشان انا شوية كده وخارج. خارج؟ خارج رايح على فين؟ اتغيرت ملامحه في لحظة وهو بيقول لها: مش شغلك، قومي اعملي القهوة من سكات. قامت وقفت وكانت بتقول بضيق وهي ماشية لنفسها: ماشي يا جواد، بس اعرف اني مش هسيبك بسهولة، اعمل ما بدلك فيا، في الاخر هتتجوزني والدنيا كلها هتعرف اني مراتك، الصبر بس شوية صبر. امجد بضيق: ليه عملتي كده يا بسمة؟ ليه كدبتي اقوالي؟ حاولت دعاء تبرر لاختها فقالت له: اهدى يا امجد، اكيد هي عملت كده عشان خايفة منهم. أمجد كان زعلان من بسمة وقال: أختك حياتها في خطر، كان ممكن البوليس يضمن لها الحماية منهم، لكن بسمة بقت بتسمع من دماغها ونتيجة كده بقت واضحة قدامنا. ما كانتش عارفة تقول له إيه، كانت محروجة جدا. هتقول له إن هي اتعاطفت مع مجرم أكيد هيرجع علشان يكمل اللي بدأوا وياها. لو سمحتي يا أمجد، أنا تعبانة ومحتاجة أنام شوية ومش حابة أتكلم في الموضوع ده دلوقتي. انت مش تعبانة ولا حاجة، انت بتهربي من حقيقة غلطتك، انك بقيتي مقتنعة ان البلد ما فيهاش قانون يحميكي، مع انك اول واحدة يا بسمة بتمثلي القانون. بسمة تقوله بانفعال: هو في قانون واحد بس انا مؤمنة بيه دلوقتي، قانون العمري واللي معاه، وانا مش هنسى القانون ده لحد ما ياخدوا روحي. عايز تسمعي اكتر من كده يا امجد؟ انا عملت كده عشان خايفة عليكم ومستعدة للموت كمان، المهم يبعدوا عنكم خالص. تفكيرك غلط يا بسمة، بالعكس المنطق بيقول إن ده أسلم حل. اتفاجئت بسمة لما تليفون أمجد رن، وكان من مدير المدرسة اللي بيبلغهم إن ابنهم أغمى عليه وهو حاليا في المستشفى. دعاء كانت بتبكي وعمالة تقول له: ابني ماله؟ فقال لها: اهدي يا دعاء، المدير طمني وبيقول إن هو كويس. قامت وقفت بسمة وهي بتقول: هو احنا هنفضل نتكلم كتير؟ يلا بينا بسرعة نروح له. معلش يا بسمة، خليكي هنا لأن الدكتور لسه هيكتب لك علاج علشان الجرح. بسمة ما كانتش مهتمية وبتدور على جاكيت ومصممة تروح، لكن دعاء قالت لها: معلش يا بسمة، اسمعي الكلام، نص ساعة وهتلاقينا عندك احنا وكريم، علشان خاطري اصبري بس لحد الدكتور ما يجي ويشوف الجرح ويكتب لك على العلاج. لما لقتهم مصممين قالت لهم: طيب روحوا انتوا وانا هستنى الدكتور، وابقوا طمنوني عليه في التليفون أول ما تروحوا. أختها بستها من خدها بحنان، وكمان أمجد بصلها بحنان، ومشوا من الأوضة بسرعة. وقفت في الشباك تبص عليهم. بعد ما مشوا اتصدمت لما شافت قدامها جواد. كانت بتقول بصدمة: جواد؟ معقول؟ إيه اللي هيجيبه في وقت زي ده؟ ومن الناحية التانية لقت 3 رجالة طالعين من عربية سودة، ووشوشهم كانت إجرامية ما تبشرش بخير أبدا. مستحيل يكون دخولهم الهمجي ده إن هما يكونوا جايين زيارة لحد. شهقت شهقة عالية بعد ما استنتجت هما جايين المستشفى ليه. رجعت بصت تاني على المكان اللي واقف فيه جواد، ما لقتهوش واقف وكأنه اختفى من قدام عربيته. اتنفست بسرعة، ما لقتش نفسها غير إنها بتلم كل حاجاتها وبتجري قبل ما هما يوصلوا لها.
كانت ماشية وهي مش عارفة تروح فين، كانت ماشية وهي خايفة جدًا. في الوقت ده الرجالة ال3 دخلوا على مدير المستشفى وكانوا بيحطّوا قدّامه مبلغ مالي كبير جدًا. وقبل الرجالة ال3 ما حد فيهم يلمحها، لقت اللي بيحط إيده على بُقّها وبيسحبها لورا ودخّلها في أوضة وقفل الباب بسرعة. شهقت بصوت عالي فحط إيده على بُقّها، أنفاسه كانت قريبة جدًا منها، فقال لها: "أنتِ كويسة؟ حد شافِك منهم؟" هزت راسها بالنفي وهو كان لسه حاطط إيده على بُقّها، ابتدى يبعد إيده عنها ببطء وهو بيقول لها: "أنتِ لازم تيجي معايا." اتنفست بقوة وخوف وقالت له بعدم فهم: أجي معاك فين؟ وهم مين الناس دول؟ هم تبعك؟ قال لها بسخرية: يعني لو اللي عايزين يموتوكوا دول تبعي هخبيكي منهم ليه؟ يعني هو في حد عايز يموتني تاني غيرك؟ قالت الكلام ده وكانت خايفة جدا، فقال لها: حياتك بقت في خطر، كل ده بسبب الورق اللي كان معاكي، المهم لازم نخرج من هنا حالا. الأوضة اللي هما كانوا فيها كانت في الدور الأرضي، فنط من الشباك ومد إيده لها وقال لها: هاتي إيدك يا بسمة. بصت لإيده وبعد كده بصت لعينيه وقالت له بشك: أنت هتسلمني ليهم مش كده؟ قال لها بقلة صبر: لازم تثقي فيا أكتر من كده. بلعت رقها بخوف وقالت له: طب وأنا ليه أحط ثقتي في واحد زيك؟ قال لها بصوت خالي من المشاعر: عشان مفيش قدامك حل تاني. كانت بتبص له وهي ساكتة، ازاي تثق فيه وهو اللي صوب عليها قبل كده؟ هاتي ايدك يا بسمة، انا هحميكي منهم. حست بالصدق في عينيه وكمان في صوته، لكن هو مازال في نظرها مجرم، لكن الغاية تبرر الوسيلة، مفيش قدامها اي خيار تاني. مسكها من خصرها علشان ينزلها على العشب الأخضر. شكرته وهي كانت متضايقة لأنه قربه منها كان غير مقبول بالنسبة لها. مسك إيديها وجروا هما الاتنين لحد ما طلعوا من المستشفى. كان واقف قدام عربيته، لما جه يفتح الباب اكتشف إن الرجالة ال3 كانوا مقربين عليهم وكانت عيونهم كلها شر. اركبي العربية بسرعة. كان بيقول الكلام ده وهو بيصرخ فيها بصوت عالي جدا، خلاها تفوق من صدمتها وتركب معاه بسرعة. طلع بالعربية بأسرع سرعة عنده، والرجالة ال3 كانوا وراهم بعربيتهم. بسمة كانت خايفة جدا لأن الرجالة ال3 كانوا بيصوبوا على عربيتهم، لكن جواد بقدرته عرف إن هو يزيد من سرعة العربية، ومش بس كده قدر إن هو يطلع من الشباك ويصوب في اتجاه تاني بحيث خلاهم ما يقدروش يتحكموا في العربية، ولفت بيهم فدخلوا في محل من المحلات. بسمة كانت بتبص بدهشة وقالت له: حرام عليكم، ايه اللي انتوا عملتوه ده؟ دمرتوا محل الراجل. قال لها بسخرية: بس أنقذت حياتي. بصت له ببرود وقالت له بدي: يا سلام، وبالنسبة لحياتي؟ حياتك دي تخصك لوحدك. ساق جواد بسرعة كبيرة جدا ونسى أمر الرجالة اللي راحوا على جنب، لكن واحد منهم طلع تليفونه وقال: أيوة يا باشا، للأسف البت هربت مع جواد العمري. أيوة يا باشا، الجوكر هو اللي بوظ الخطة. اتنهدت بارتياح لما العربية خلاص مرت من على الطريق السريع وابتدت تمشي في طريق صحيح كان خالي من البشر، لكن ارتاحت لما الرجالة ال3 بعدوا عنهم وقالت له: أنا متشكرة قوي على اللي انت عملته معايا، ممكن بقى توصلني للبيت؟ وقف العربية مرة واحدة لدرجة إن هي أصدرت صوت عالي جدا، كان راسها فضله شوية وينصدم. قال لها بضيق شديد: هو انت قلتي عايزة تروحي فين؟ اتعدلت وهي بتقوله بدي: البيت. هروح البيت ايه؟ هو انا قلت حاجة غريبة؟ نزل بايده على العربية بضيق شديد وهو بيقول لها: انت شكلك هبلة بقى وهتقرفيني معاكي، وانا اصلا خلقي في مناخيري. بصت له بضيق وقالت له: ايه هبلة دي؟ ما تحترم نفسك، ما بقاش غير المجرمين كمان اللي هيقلوا مني. المجرمين دول يا هانم هما اللي انت بسببهم لسه عايشة لحد دلوقتي. يا سلام، هتعايرني كده بيها من أولها؟ ما هو أصلا أنت السبب في كل اللي بيحصل لي. قال لها بسخرية: لو أنت الصادقة ده بسبب روح المغامرة اللي عندك. اتسرعت وهي بتقوله: أنا أقدر أحمي نفسي منهم. مد إيده وفتح الباب وقال لها: بما إنك شجاعة قوي كده انزلي من عربية المجرم واحمي نفسك بعيد عني. طلعت من العربية بعناد وقالت له بكبرياء أنثى: يلا ماشي، خد عربيتك واتكل على الله. حاول يتماسك نفسه وقال لها من بين أسنانه: أنا كده كده ماشي، فبلاش تختبري صبري عليك كتير. قال الجملة دي ومشى بعربيته بسرعة من غير ما يديلها أي اهتمام.
طبعا، وانا هنتظر ايه يعني من واحد مجرم؟ بصت حواليها على الطريق، لقت الطريق فاضي معلهوش اي حد، خالي من البشر. ندمت انها اتسرعت وقالت له كده، لكن رجعت قالت لنفسها انا ما قلتش حاجة، ده انا كل اللي انا قلته يرجعني على البيت، لكن هو اللي لسانه طويل. وانا هعمل ايه دلوقتي؟ ازاي هلاقي عربية على الطريق ده؟ وقفت على جنب وابتدت ترفع ايديها وتشاور لأي عربية معدية، وفي الوقت ده كانت في عربية وفيها 4 شباب. الشباب كانوا حاطين سلاسل حوالين رقبتهم وحاطين اكسسوارات ذهبية ورسومات على جسمهم وشكلهم كان مجهول. اتوترت لما ال4 نزلوا من عربيتهم، وواحد قال منهم أول مرة أشوف واحدة بتبيع الهوا على الطريق السريع. ما فهمتش سؤاله، قالت له بخوف هوا؟ هوا ايه حضرتك؟ انت فاهم غلط. رد صاحبه بخبث وقال له يا ابني افهم، هي بتوزع نفسها في أماكن منفردة. ضحك ال4 بصوت عالي جدا وهم فرحانين بخوفها. حاولت تستجمع شجاعتها وتقول لهم إياك حد يقرب مني هصوتوا. واحد من الشباب قال لها بتسلية طب ما تصوتي يا حلوة، هو حد منعك؟ ده حتى الصوت في اللحظات دي بيكون هايل. لما حست ان هما مش هيتوقفوا عن مضايقتها، اكيد عايزين يقربوا منها، ما كانش قدامها حل غير انها تجري بسرعة بعيد عنهم. اما هما كانوا بيضحكوا ورايحين وراها. الشباب كانوا بيضحكوا وهم بيلحقوها لأنها كانت ضعيفة وهم شايفين نفسهم صيادين ماهرين. ما بقتش قادرة تاخد نفسها من كتر الجري، ولما بصت وراها لقتهم قريبين منها جدا. كانت بتبص وراها وهي خايفة، وهي بتجري اتصدمت في حاجة صلبة. جواد، الحقني يا جواد، دول. بصلها بصة خالية من المشاعر ورد عليها وقال لها مالك خايفة كده ليه؟ راحت فين؟ أنا أقدر أحمي نفسي. بصت له بإحراج وحطت عينيها في الأرض فقال لها روحي اقعدي في العربية، مهما حصل اوعي تخرجي منها، فاهمة؟ سمعت كلامه وراحت قعدت في العربية وبتبص على اللي بيحصل. قرب شاب من الشباب وقال له على فكرة يا برنس، البت دي تخصنا. لا، الظاهر انك غلطان، هي تخصني انا. مش هنختلف، تخص مين؟ بس اللي بياكل لوحده بيزور. رد الشاب التاني وقال بمكر بالظبط كده يا زميلي، انت الاول واحنا وراك. ابتسم جواد من زاوية واحدة وقال لهم بصوت مبهم انا من رأيي انت الاول. بسمة في العربية كانت بتبص بصدمة من اللي جواد بيعمله. الشاب كان بيبص لجواد بشك بلع ريقه بتوتر، لكن جواد حب يطمنه وقال له يلا يا زميلي علشان زمايلك يلحقوا. ابتسم الشاب بنصر وقال له برافو عليك، تعجبني، اصل البت بصراحة قبل ما الشاب يكمل جملته كان اتعامل معاه جواد، وفي ثانية كان على الأرض. الشباب اتصدموا لما شافوا زميلهم كده. طلع سيجارته وقال لهم بكل برود اللي حابب ياخدها يتفضل، أنا مش ممانع، واللي مش حابب يقدر يمشي سليم، وأنا للأسف مسامح. سحب الشباب زميلهم اللي كان على الأرض ودخلوه معاهم العربية ومشوا بسرعة من قدامه. أما جواد رمى السيجارة تحت رجليه وركب العربية جنب بسمة اللي كانت بتبصله بدهشة. كانت مستغربة من بروده، كان شخصية جديدة عليها. قالت له هو أنت إزاي كده؟ المجرمين كلهم كده، ولا نسيتي كلامك؟ قالت له بدي لا مش بنسى كلامي، لكن واضح انك انت اللي نسيت انك خرجتني من عربيتك ومشيت، ايه اللي رجعك؟ بصي وراكي وانت هتعرفي. بصت ورا لقت شنطتها اللي فيها كل متعلقاتها الشخصية، فبصت بحرج فقال لها بلاش خيالك يرمي لبعيد، عشان قلتلك قبل كده انا ما عنديش قلب يخاف على حد. قالت له بدي وانت بتعيد الجملة ليه يعني؟ وانا هحتاج قلبك ولا خوفك في ايه يعني؟ على العموم شكرا على اللي عملته معايا. بصلها بطرف عينيه وقال لها بخبث يا ترى بقى الشكر ده على اول مرة ولا تاني مرة؟ قالت له بدي الاتنين باختصار. شغل العربية وقال لها بسخرية احتفظي بشكرك لنفسك يا أنسة. سيف خبط على بابها، ولما فتحت أسيل كانت في حالة دهشة إن سيف بنفسه واقف قدام أوضتها، أول مرة يعمل كده. فقالت له إيه يا سيف، في حاجة؟ قال لها بتردد أنا عايز أتكلم معاكي شوية في الجنينة تحت لو كنت فاضية. بصت له بعيون مرتبكة وقالت له لا فاضية، أنا جاية معاك. كانت لسه هتمر من قدامه لكن وقفها، مسك ايديها وقال لها ادخلي يا أسيل، الله يرضى عليكي غيري اللبس ده.
بصت له بدهشة وبصت للبسها، كان عبارة عن بادي بحمالات وبنطلون جينز قصير، فقالت له أنا مش شايفة إن في هدومي أي حاجة غلط على فكرة. بص لها بضيق وقال لها بالعكس كلك على بعضك غلط، غيري المسخرة دي حالا واسبقيني على تحت. دخلت على أوضتها علشان تغير لبسها بلبس تاني أكتر احتشام، كانت متضايقة جدا لأنه مصمم يتدخل في لبسها وفي حياتها كلها بشكل عام. غيرت لبسها لبلوزة بكم وبنطلون طويل أسمر ونزلت وهي متضايقة جدا، وهو لاحظ ضيقتها دي وهي نازلة. ابتسم لأنه عارف كويس إيه هو سبب زعلها. كان بيقول لنفسه ولسه يا بنت عمي إما وريتك. كان بيقول جملته دي بتوعد، يا إما تتغير يا إما غصب عنها هتفضل تنفذ كل أوامره بالشكل ده. ها يا ابن خالي كنت عايز إيه؟ اتجاهل سؤالها وقال لها بمكر هو انت مش شايفة ان البنطلون ضيق شوية؟ نزلت بايديها على الترابيزة الصغيرة اللي قدامها بضيق وقالت له هو انت مش شايف ان عينك بتركز في حاجات عيب تركز فيها؟ قال لها باستهزاء والله ده مش ذنبي، ده ذنب حضرتك، انت اللي مصممة تلبسي هدوم تلفت نظر الرجالة ليكي. قالت له بضيق بجد؟ لما انت دي نظرتك ليا هتتجوزني ليه؟ لا ما تقلقيش انا مش هتجوزك ولا هكتب عليك من الاساس. حاولت ان هي تسيطر على سعادتها وقالت له بجدية طب كويس بس هتقول ايه بقى لتيتا انعام؟ طلع تليفونه وكان عمال يلعب فيه وقال لها سيبي الموضوع ده عليا. طيب كويس قوي استأذن انا بقى. استني خدي اتفرجي على الفيديو ده الاول. بصت على الفيديو اللي كان قدامها، كان صورة لرامي في مكان زي الملهى الليلي وكان جنبه بنت كان في حضنها وكان بينهم أوضاع مش تمام. ركزت أكتر في الفيديو لقاته كان بيفتح ورقة صغيرة وكان فيها حاجة لونها أبيض وعمال يشمها وهو مستمتع جدا. رفعت عينيها لسيف وكانت مصدومة فقرأ السؤال اللي كان في عينيها وقال لها أنا عرفت ارتباطك بيه عن طريق مراقب واحد من رجالة جواد لي. جواد اللي بعت الفيديو بعد ما عرف إنك بتحبيه وناوية كمان ترتبطي بيه، وكان في بينكم مقابلات وكلام. يمكن علشان أبوه هو بيكره خالد زهران في بينهم عداوة من زمان، عشان كده جواد قرر ياخد باله أكتر منهم يعني. مسحت دموعها وقالت له ودموعها غريبة انك يعني ما زعقتش ليا او حتى شكيت في اخلاقي مش بعد ما انا عيطت على خيانة وكذب واحد كنت فاكرة بيحبني. رد عليها بهدوء وعقلانية وقال لها اهو انتي قلتي بنفسك يعني بتعيطي على كذبه وخيانته مش عليه هو، وبعدين انا واثق فيكي وواثق في اخلاقك. ثانيا بقى لو انا بضايقك بكلامي كل شوية عشان طريقة لبسك فده لاني بخاف عليكي زي اختي مش اكتر. قالت له باستغراب اختك؟ ابتسم ابتسامة جانبية وقال لها ما هو ما ينفعش اقول غير كده يا اسيل انت عارفة كده كويس. قالت له باحراج ممكن يا سيف نبقى اصحاب يعني لو ينفع، يعني احنا الفرق ما بينا مش كبير ونقدر نبقى اصحاب وتغير معاملتك دي وتعاملني زي اختك وتنصحني كمان ان انا اصلي، عايزة اتغير وانسى اسيل القديمة الطايشة اللي بتجري ورا وهم اسمه الحب. قطع كلامها وقال لها عمر الحب ما كان وهم، احنا بس اللي بنختار حياتنا واحنا مغمضين، لو بس نفتح عينينا هنشوف الصورة كاملة. رجع كمل وقال لها على العموم أنا موافق يكون عندي صحبة وأخت زي القمر كده. ابتسمت بحزن، ما كانش ممكن يجي في مخيلتها في يوم من الأيام إن هي ممكن تكون مع سيف أصدقاء، لكن هي حاليا محتاجة لحد قلبه نضيف وأبيض وكمان شخصية شديدة تقدر تسيطر عليها، وده اللي هي اكتشفته في خلال اليومين اللي فاتوا. هي بس عايزة تتغير للأحسن وسيف في عينيها دلوقتي هو الأحسن. هو صحيح مش مناسب بالنسبة لها إن هو يكون زوج أو حبيب، لكن مناسب إن هو يكون صديق مقرب، أخ ودود وحنون القلب، وده اللي هي محتاجة له حاليا. وهو معقول في صداقة بين راجل وست، دي بداية القصة اللي هتكون بينهم.
الصمت كان مسيطر على المكان من ساعة ما أنقذها من الشباب، وهي كانت قاعدة جنبه غمضت عينيها وفتحتها تاني بقوة. المجرم أنقذها مرتين، معقول يكون الشخص اللي يصوب عليها هو ده اللي بينقذ حياتها وكمان لمرتين؟ عينيها كانت عمالة تتأمل فيه وهو بيسوق العربية بتركيز، وصمت كان مريب، ووشه كان خالي من أي تعبير، وكأنه ما بيفكرش غير في الطريق بس اللي قدامه. كان وسيم جدا وشعره شكله جميل، عينيه كانت باردة ولونها كان يجذبها جدا. كان شخص عنده عضلات، مفتول العضلات، مش عارفة هي ليه عمالة تتأمل جسده الرياضي وعضلاته المفتولة. كان طويل، صورته كانت جميلة جدا، حاجة بس كانت بتنقصها في نظرها إن هو مجرم، بتحاول تدور على أي حاجة فيه تكذب الصورة اللي هي واخدها عنه، بتتمنى إن هو ما يكونش كده. حاولت تفوق نفسها، كانت بتقول لنفسها ايه ده يا بسمة، هو انت وصل بك الحال ان انت بتتمني ان المجرم يكون شريف وعنده اخلاق؟ اتضايقت جدا لانها بقالها ساعات معاه ومش عارفة هي رايحة على فين، فقالت له ممكن افهم احنا رايحين على فين دلوقتي؟ من غير ما يبص لها قال لها لما نوصل هتعرفي. قالت له بتوتر احنا بقالنا كتير بنلف في العربية، بقينا نص الليل ولسه بتقولي لما نوصل هتعرفي، ليه معرفش دلوقتي؟ هخطفك مثلا؟ اوعي تكوني شايفة ان انا ممكن ابقى زي العيال السيس دول اللي لسه مخلصك من ايديهم. اتضايقت لانه كل شوية يفكرها بشهامته معاها وان هو انقذها مرتين، فقالت له مش كل مرة هنتكلم في الموضوع ده، وبعدين ليه لا؟ كل الرجالة نوعية واحدة. قال لها ببرود يمكن كلنا نوعية واحدة، بس كمان كل واحد وليه ذوقه في الحريم، وانتي يا أنسة بسمة مش ذوقي خالص. رفعت حواجبها من تصريحه المهين وقالت له كويس قوي، طمنت قلبي، ممكن أعرف بقى هنروح على فين؟ على بيتي. بسمة بصدمة، بيتك؟ بيتك اللي هو ازاي يعني؟ مش فاهمة. حياتك في خطر، وحاليا رجالة زهران العمري وناس تانية اللي انت قريتي أساميهم في الورق بيدوروا برضو عليكي علشان يقتلوكي. وليه ده كله؟ هما شايفين إن حياتك خطر عليهم وممكن تتكلمي أو تبلغي البوليس مثلا على اللي انت شفتيه في الورق. قالت له بسرعة يبقى لازم نروح للبوليس وهو يقدر يحميني منهم، وكمان لازم يعرف كل حاجة. ابتسم بسخرية وقال لها المفروض إني أساعدك يعني في الخطوة دي، أبلغ عن نفسي مثلا عشان حياتك تبقى في أمان؟ اتضايقت من غبائها، ازاي تتكلم كده قدامه؟ كان المفروض تفكر الأول قبل ما تقول كده. جواد واحد منهم، واضح إن هي نست إن هو مجرم زيهم، ما يختلفش عنهم في حاجة. بلاش تفكري تاني بصوت عالي وبالذات قدام واحد مجرم، لازم تعرفي ان انا هحميكي منهم زي ما وعدتك، لكن البوليس يعرف حاجة او انك تفكري تهربي مني عشان تروحي تثبتي صحة كلامك عن الورق اللي كان معاكي، الكلام ده تنسيه نهائي. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني ايه تحميني منهم وفي نفس الوقت مش هعرف ابلغ البوليس عنهم؟ طب واهلي وشغلي وحياتي؟ يعني ايه مش فاهمة؟ يعني بدل ما اموت على ايد المجرمين اللي زيك اتسجن في بيتك؟ قال لها بحزم وبخشونة ومش هخرجك منه يا بسمة غير لما الكل ينسى إن هما هيقتلوكي وأنا كفيل بحمايتك. بسمة فجأة بصوت عالي وبصدمة دي مش حماية، دي سجن، انت عايز تبعدني عن أهلي وعن حياتي عشان تحمي نفسك واللي معاك مني، خايفين أروح أبلغ عنكم. مش كده بس، أنا مش هسكت ولا هوافق على الهبل ده، أنا لازم أخرج من هنا، وقف العربية دي حالا، بقولك وقفها. لفت وشها وحاولت إن هي تفتح باب العربية وكانت متضايقة، لكن هو مسك إيدها بقوة وبيقول لها هو أنت اتجننتي؟ أنت بتعملي إيه يا مجنونة أنت؟ بقولك سيبني، مستحيل أوافق على كلامك ده، أنا عندي أموت ولا إني أعيش في سجن واحد مع مجرم زيك؟ ها أنا مش مجرمة عشان أهرب أو أستخبى، أنتوا المجرمين وأنتوا اللي لازم تستخبوا مش أنا لازم أبلغ عنكم. قال لها بحزم ما عادش يجي منه الكلام ده يا بسمة، أنت ما بقتيش ملك نفسك. قال الكلام ده وطلع كلبش حديدي من جيبه وحطه في ايديها وفي ايديه. كانت في حالة صدمة، معقول ينتهي بها الحال ان يتحط في ايديها كلبش اللي بيتحط للمجرمين في السجن؟ قالت له بجنون انت بتعمل ايه؟ فك ايدي حالا. ما ردش عليها وكان بيسوق، ما بقاش مهتم بصراخها ولا بكلامها، كانت بتحاول تفكه لكن طبعا ما قدرتش تفك السوار الحديدي ده. قالت له بضعف فكني يا جواد فكني بقولك.
انسي الموضوع ده نهائي يا بسمة، مستحيل هفكك، لازم تفهمي ان كل اللي بيحصل ده في مصلحتك. نزلت دموعها بضعف وهي بتقوله بكرهك يا جواد بكرهك. غمض عينيه وفتحهم ببرود وقال لها احتفظي بمشاعرك لنفسك عشان مش فارق معايا اصلا كل الهري ده. كانت حزينة جدا ومتضايقة، زعلانة من غبائها إن هي وثقت فيه، كانت بتتمنى إن هي فضلت في المستشفى، يا ريتها كانت ماتت وانتهت حياتها، يا ريتها ما كانتش شافت المجرم اللي كذب عليها وخدعها بوعد قاله علشان بس ينقذ نفسه واللي معاه. ومن هنا هتبدأ قصة جواد وبسمة، وعدها علشان بس يفضل في أمان، وعدها وما يعرفش إن وعده ده هيكون لبداية عشق القاسي. بص جنبه لقاها نايمة وساندة راسها على الإزاز ودموعها كانت على خدها وكأنها بتحكي حكاية حزنها وخوفها من اللي جاي. بصلها بعيون هادية، بصلها المرة دي مش ببرود ولا بجمود مشاعر، كان بيبصلها وبيتأملها. فكرته بشخصية أسماء، كانت زيها، كان عندها طموح وكان فيها براءة في كلامها، نفسها بالظبط، أخته التوأم اللي كانت محببة جدا لقلبه. يمكن يكون هو ده السبب اللي مخليه بيحمي حياتها وبيعرض حياته للخطر، بيهدم علاقته مع عمه زهران ومع كل اللي حواليه. هو ما ينكرش ان هو متضايق جدا من زهران واللي عمله فيه، استغل سجنه وخلاه يشتغل معاه في تهريب الأسلحة وهو كان هيبقى ضابط، رغم انه كان في كلية الشرطة. انتهى به الحال من ضابط لمجرم وكمان قاتل بيقتل أي حد بيحاول يفسد شغل زهران العمري. ابتدى يفكر في كلام آسر، معقول يكون عمه زهران هو اللي هدم مستقبله، لكن ما كانش لاقي إجابة للسؤال. ركن العربية على جنب قدام مزرعة جميلة جدا وفيها بيت كبير، وشالها ودخل بيها على جوه، كان ماشي بها بهدوء لحد ما طلعها فوق في أوضة نومه. لسه بيرفع نفسه عنها لقى في حاجة بتجذبه، كان الكلبش الحديد اللي كان حاطه في ايديها وفي ايديه، ابتدى يفكه بهدوء علشان ما تصحاش وحطه جنبها. طفى عليها الأنوار وغطاها كويس وطلع من الأوضة، هو عارف إن هي شافت حاجات كتيرة جدا في الليلة اللي فاتت. نزل على السلالم بكل شموخ وهو بيقول يا عم ناصر، عم ناصر. وصل الراجل الكبير اللي اسمه عم ناصر وهو بيجري، هو ده الراجل اللي بيراعي المزرعة ومعاه كمان شوية عمال، وقال له حمد لله على سلامة سعادتك يا بيه. جواد يقول له بحب الله يسلمك يا راجل يا طيب، هي الست أم إيمان جت ولا لسه؟ قبل ما يرد دخلت أم إيمان تقول له حمد لله على السلامة يا سعادة البيه، نورت المزرعة. الله يسلمك يا ام ايمان، منوره بيكم. المهم انا عايزك تحضري اوضه الضيوف علشان اوضتي نايمه فيها الضيفه اللي كانت معايا. من عينيا يا بيه، دقايق وهتلاقيها جاهزه. بعد دقايق طلع على اوضته وخلع قميصه وكان قاعد على الفرشه تعبان جدا، وقبل ما ينام رن تليفونه وكان عمه زهران، بص للتليفون بضيق وقفل التليفون في وشه. أما زهران كان قاعد متضايق جدا، افتكر كل الحوار اللي كان بينه وبين الخواجة. كان جواد بيدرس في كلية الشرطة، لكن الخواجة طلب منه إن هو يخليه ما يكملش كده، علشان لو كمل وبقى ظابط أكيد هيلبسهم في الحيطة، لأن جواد بعد ما أبوه وأمه وأخته ماتوا كان قلبه ميت، كان مركز جدا في دراسته وكانت أخلاقه ممتازة وشاب ممتاز. لكن الخواجة حط في راسه إن هما لازم يحطوله شنطة فيها كام حتة حشيش وينقبض عليه ويخلوه يتسجن ويعيش في السجن كام سنة علشان يعيش وسط المجرمين شوية وعظمه ينشف. وبعد كده قال له إن هيبقى الجوكر وهيبقى دراعه اليمين، وده اللي حصل. بعد ما طلع السجن زهران خلاه يشتغل معاه ويبقى دراعه اليمين. جواد ما يعرفش ان عمه هو اللي كان السبب في سجنه، هو شايفه ان هو اللي انقذه، يعني جواد بدل ما كان هيقعد 25 خلاه يقعد 5 سنين بس، وجاب حد تاني لبس القضية مكانه. زهران كان بيقول لنفسه بضيق بعد موت الخواجة منك لله، مت انت وسبتني مع الجوكر اللي انا عملته بايدك، بس لو كنت اعرف ان هيجي اليوم اللي هيخرج فيه جواد عن طوعي كنت عمري ما هوافق على الفكرة الهباب دي. أما سيف ده ما يعرفش أي حاجة، ولا على اللي عمه بيشتغل فيه ولا حتى إن جواد شغال مع عمه في الحاجات دي. دخل سيف يقوله خير يا عمي، طلبتني في حاجة؟
قال له قول لي يا سيف، هو جواد كلمك امبارح او حتى النهارده الصبح؟ اصلي برن عليه تليفونه مقفول. انا لسه قافل معاه من شويه، ده كان بايت امبارح بره البيت، رد عليا وقال لي ان هو عنده شغل بره البلد وهو سافر عشان يخلصه. مش حضرتك يا عم اللي مكلفه بالشغل ده؟ اصل هو بيقول ان انت اللي مكلفه بالشغل ده وهو مسافر عشانه. كان واضح من شكل سيف ان هو ما يعرفش اي حاجه، فعشان ما يثيرش الشك جواه قال له اه صحيح، خلاص هو قالك كده يعني، طيب تمام. ازاي اختي مش موجودة في المستشفى؟ ده انا هوديكم في 60 داهية، مستشفى طويلة عريضة زي دي ما فيهاش كاميرات مراقبة. الضابط ابتدى يشك في المدير من كتر توتره والعرق اللي بينزل منه، وقال له والله هي كاميرات المراقبة يا حضرة الضابط متعطلة بقالها أكتر من أسبوع، وبتوع الصيانة لسه جايين النهاردة يشوفوا العطل فين، وأنا معرفش أي حاجة عن الأنسة بسمة، ده حتى الأمن اللي على البوابة ما يعرفوش إزاي خرجت من المستشفى. أمجد بدي يعني إيه ما تعرفش عنها حاجة؟ لو ما خرجتش من بوابة المستشفى واختفت في المستشفى يبقى أنت بتشيل التهمة كلها بنفسك. وبعدين إحنا أول ما دخلنا وسألنا على موضوع الكاميرات دي قلت إن هي اتعطلت لوحدها، ودلوقتي بتقول متعطلة بقالها أسبوع. معنى إيه إنك تغير كلامك ده؟ واضح إنك حافظ مش فاهم. قسما بالله لو ما قلتش بسمة فين ومين اللي خطفها من المستشفى أنا هخلص عليك، مش هتفرق معايا روحك. اتدخل آسر وبعد مدير المستشفى عن أمجد وخلى رجالة الشرطة ياخدوه عشان يحقق معاه بعدين. دعاء بدموع: وبعدين يا حضرة الضابط هتعمل ايه؟ أنا حاسة إن اللي عمل كده هو جواد العمري، هو اللي خطفها أكيد. أنا عندي معلومات إن جواد سافر برا مصر بعد زيارته لبسمة في المستشفى، يعني قبل ما هي تختفي، وبعدين توجيه أي تهمة ليه هتكون محاولة فاشلة مننا. أكيد الموضوع ملهوش علاقة بجواد، بس أنا عايز أستفسر منك يا أستاذ أمجد عن المكالمة اللي جاتلك وأنت في المستشفى. افتكر أمجد المكالمة وقال له أيوة، أنا جاتلي مكالمة من واحد انتحل شخصية المدير وقال إن ابني في المستشفى وتعبان، وخدت العنوان ومن لهفتي جريت أنا والدعاء على المستشفى. لكن لما رحنا هناك ما لقيناش أي حاجة، واكتشفت إن ابني في المدرسة زي ما هو، والمكالمة كانت كلها اشتغالة، الهدف منها إن هم يبعدوني أنا ودعاء عنها. في الوقت ده اختفت بسمة. أنا متأكد إن سفر جواد ده وسيلة عشان يبعد الشبهات عنه، وإن رجالته هم اللي عملوا كده. القانون معناه أدلة وإثباتات، لازم يكون معاك جزء بسيط يثبت صحة كلامك، وما تنساش إن الأنسة بسمة كدبت أقوالك امبارح في التحقيق. وبعدين أنا هبذل كل جهدي عشان أرجع الأنسة بسمة لبيتها سالمة إن شاء الله، عن إذنكم. فتحت عينيها ببطء، كانت بتتمنى إن هي تكون كانت في كابوس، لكن للأسف لما فتحت عينيها وشافت الأوضة اتأكدت إن هو مش كابوس وإن هو واقع، وافتكرت كل اللي حصل معاها. قامت من السرير وراحت في اتجاه الباب وهي متوقعة إن هو أكيد قفله عليها، لكن اتفاجئت لما اتفتح وياها ونزلت على تحت. بعد ما نزلت لقت الباب مفتوح وجواد داخل، كان لابس بنطلون اسود وعليه تيشيرت بنص كم، عضلاته كانت ظاهرة، كان ظاهر عليه الجمود والقسوة وكمان الغموض، لكن ما تنكرش ان هو وسيم جدا. كانت قاعدة تتأمله لحظات. في ايه مالك بتبصلي ليه كده؟ اول مرة تشوفيني؟ بلعت رقها وقالت له هو احنا فين؟ جاوبها باختصار: في بلاد الله الواسعة. قال الجملة دي ومشى وسابها، وهي خلاص صبرها خلص، سابها وراح في اتجاه المطبخ بعد ما طلب من أم إيمان إن هي تمشي من البيت لفترة قصيرة، لأنه عارف إن الضيفة الجديدة اللي هتعيش في بيته لسانها طويل حبتين. دخلت وراه على المطبخ، كان بيجهز القهوة، كانت ريحتها جميلة جدا وكأنه بارع في القهوة زي ما هو بارع في الإجرام والكذب والتمثيل. واضح إنه هو بارع في كل حاجة. هي مش لازم تسمح له يخدعها مرة تانية. وقفت قدامه وقالت له بعصبية: ممكن أفهم أنا فين بالظبط؟ وهفضل معاك في المكان ده لحد إمتى؟ سند فجأة بإيديها الاتنين على رخامة المطبخ وكأنها بقت محاصرة بين إيديه، وكانت نظراته كلها عليها بكل جرأة، والموضوع ده أربكها جدا، خلى جسمها يرتجف من الخوف من قسوة عينيه عليها. بعد فترة من التركيز خرج من صمته وقال لها: السؤال الأول مش مجبور إن أنا أجاوب عليه، عشان مش هينفع أقولك إحنا فين بالظبط. باختصار مش بثق في ناس غريبة عني. لكن السؤال التاني ممكن أجاوب عليه وأقولك إنك هتفضلي معايا هنا لحد ما الموضوع يتنسي شوية، وإن شاء الله إقامتك معايا هنا مش هتطول،
وده اللي أنا بتمناه. طلعت بسمة من المطبخ ما قدرتش تقف قدامه أكتر من كده. طول عمرها بتتعامل مع شخصيات زي جواد، لكن عمرها ما شافت شخصية بالشكل ده. هو كأنه مجرم لكن من طراز تاني، حاجة غريبة في شخصيته، لكن عندها فضول تكتشفها أكتر. راحت قعدت برا ولقيته بعد شوية طالع ومعاه صينية عليها أكل. كان حاطط على الصينية بيض وجبنة ومربى وكمان توست محمص، وعامل لها فنجان صغير من القهوة اللي ريحتها كانت جميلة جدا، وقال لها افطري يا أنسة بسمة، أكيد انت جعانة. رغم إنها كانت جعانة وريحة القهوة كانت جميلة جدا، لكن قالت له بضيق: مين قالك إن أنا عايزة آكل؟ مش عايزة آكل، هو أنت هتوكلني غصب عني؟ قال لها بهدوء: اهدي يا أنسة بسمة، الأكل قدامك، عايزة تاكلي اتفضلي، مش عايزة بلاش، انت حرة. يا سلام، اشمعنى في دي بقى اللي هكون حرة؟ ما ردش عليها، مشى في اتجاه السلم وهو بيقول لها: تقدري تاكلي منين ما تحبي، لان ده استثنائي مش اكتر من كده، وعشان السجن معايا له قوانين. قعدت كلامه بضيق وهي بتقول: السجن معايا له قوانين؟ ديمقراطي قوي انت. طلع فوق وبص في كاميرات المراقبة اللي كان حاططها تحت، وشافها وهي بتاكل. كانت جعانة جدا، كانت بتشرب القهوة بتلذذ، كانت عاجباها، وكان واضح ده جدا على ملامحها. كان بيبتسم على شكلها. قد ايه هو بيعشق الجو الريفي. طلع في البلكونة وكان بيتفرج على المنظر اللي قدامه، كان منظر جميل وبسيط. هو بيعشق البساطة وبيرضى بالقليل، لكن الحياة مش عاجبها كده. الحياة حولته لشيطان، وكأن الحياة حابة تشوف شيطانه وبس. فاق من شروده على تليفونه لما رن، ولما شاف المتصل كان زهران العمري. اتنهد واضطر ان هو يرد: الو. ايوه يا زهران بيه، اتفضل انا سامعك. زهران بغضب شديد: انت فين يا جواد؟ خدت البت المحامية ورحت بيها على فين؟ وليه من الاساس تبوظ الخطة وتعصي اوامري؟ جواد بثبات: انا مش بعصي اوامرك ولا حاجة، بس بسمة تخصني وما ينفعش تأذي حد يخصني. تخصك؟ تخصك من امتى؟ ايه الالغاز دي يا جواد ان شاء الله؟ حاول جواد يتكلم بكلمات مدروسة جدا في عقله قبل ما تطلع لعمه، وقال له: أنا وبسمة نعرف بعض من فترة، وكنا متفقين على الجواز، وقريب جدا هتجوزها. مستحيل، مستحيل الكلام ده اللي انت بتقوله يا ابن سراج. جواز ايه وهباب ايه اللي انت بتتكلم عنه؟ البت دي لازم تموت. جواد بانفعال: البنت دي هتبقى قريب قوي مراتي، وشايلة اسمي، سامعني يا زهران باشا؟ هتشيل اسم عيلة العمري، مستحيل حد يقدر يمس شعرة منها طول ما انا عايش. يبقى انت بتلعب بالنار يا جواد، مستحيل اسمح لك تهدم اسمنا ومكانتنا قدام الناس عشان واحدة غبية زي دي. جواد بسخرية: مكانة وناس؟ المكانة والناس اللي انت بتتكلم عنهم دول ما يفرقوش معايا في حاجة، وبسمة مش غبية، هي تعيسة الحظ عشان وقعت مع ناس زينا. سلام يا زهران باشا. قفل السكة في وشه وهو بيتمتم بأسوأ الألفاظ. المفروض إن هو عمه، لكن من ساعة ما عرف بشغله وهو بقى متضايق منه جدا وبيكرهه، لأنه هو السبب في حياته المحطمة والإجرام اللي دخل فيه. الباب خبط وفتح، لقى بسمة قدامه فقال لها: في حاجة يا أنسة بسمة؟ حطت كف على كف وقالت له بإحراج: ممكن يعني لو سمحت نتكلم شوية؟ لاحظ إن عينيها بتتجول في الأوضة فقال لها: على فكرة أوضتي هي اللي انتي كنت نايمة فيها. المهم خير، كنت عايزاني في ايه؟ أنا كنت عايزة أتكلم معاك يعني في موضوع أهلي، يعني أختي وجوزها وابنهم، مصيرهم ايه في كل اللي بيحصل ده؟ انت عارف طبعا إن هما ملهمش أي ذنب في اللي حصل كله. كانت بتتكلم وهي متوترة جدا، كان عمال يراقب كل تفاصيلها. جمالها كان مميز، لكن اللي جذبه أكتر لها شخصيتها وحبها لعيلتها، النقاء اللي جواها، جنونها، وكمان روح المغامرة اللي عندها. لحظة عينيه القاسية اللي بتبصلها وقالت له: هو أنت ساكت ليه يا أستاذ جواد؟ رفع حواجبه باستنكار وقال لها: أستاذ؟ أمرك عجيب يا أنسة بسمة، امبارح كنت بتناديني بالمجرم والنهاردة أستاذ. على العموم أهلك اطمني، أنا مكلف ناس سهرانة لحمايتهم من غير ما هم يلاحظوهم. اطمنت بسمة على أهلها وقالت له بقلة صبر: هو أنت ليه ما بتعرفش تتكلم كلمتين عدلين على بعض؟ ليه دايما بتقطع الكلام وخلاص؟ يعني مش مهم الطريقة اللي انت وصلت بيها كلامك، المهم ان انت تنهي الموضوع بسرعة وتخلص. رفع حواجبه وقال لها ببرود: قصدك يعني ان انا بدبش بالكلام؟ قالت بصوت واطي: لا انت عامل زي لوح التلج.
أنا شايف إنك تبطلي برطمة أحسن وأسئلة كتير عشان شكلنا مطولين مع بعض شوية. قالت له بدي المفروض تقولي الكلام ده لنفسك وتشوف أسلوبك معايا الأول. قالت كلامها وقامت وقفت، فوقف هو كمان ورد عليها ببرود: أنسة بسمة، خلي في حدود ما بينا أكتر من كده، وكمان طريقة كلامي وأسلوبي يخصوني لوحدي، ما انتش مجبورة إن انت تقبليهم، وأنا مش مجبور إن أنا أغيرهم عشانك. لا يا أستاذ جواد، أنت لازم تتقبلني وأنا كمان لازم أتقبل كلامك، طالما بقينا مع بعض في طريق محدش عارف نهايته إيه. يا جواد. كانت أول مرة تنطق اسمه مجرد من غير أي ألقاب، وطلعت من الأوضة بتاعته بسرعة، راحت على الأوضة اللي هي بتقعد فيها. لما راحت بسمة لأوضتها بعدها بكام ساعة لقت في خبط على الباب. جات لها دكتورة كان جواد بعتها لها مخصوص علشان تنظف لها الجرح بتاعها وتخلي بالها منها. وبعدها بوقت تاني صغير وصلت لها شنطة على أوضتها مليانة لبس. دخلت أخدت شاور وغيرت لبسها، لأن الخادمة قالت لها إن هو مستنيها تحت على السفرة علشان ياكلوا سوا. وأخيرا انتهى بها الحال إن هي هتتشارك الأكل مع ابن العمري المجرم اللي في نظرها. كان قاعد في الأوضة الخاصة بالطعام مستنيها تنزل، وأول ما نزلت ريحتها سبقتها، ريحتها اللي كانت ناعمة جدا زيها. ابتدى يتفقدها ويتأملها. كان اللبس أنيق جدا عليها، كان عندها قوام ممشوق جدا وكأن اللبس ده مصنوع مخصوص لها. اتنحنح وبص في الأكل اللي قدامه. قعدت وألقت السلام عليه. بعد ما أكلت قطعة من اللحم المشوي لقته كان طعمه جميل جدا، فقالت وكأنها طفلة: ايه ده؟ بجد اللحمة طعمها حلو قوي، ده أم إيمان دي أحسن من أشهر شيف في العالم. كان بيراقب كل ملامحها وتفاصيلها، اكتفى بكلمة واحدة بس: كويس. مطت شفايفها وبصت له باستغراب من ردة فعله. في الوقت ده دخلت أم إيمان وهي بتحط الأطباق، فقالت لها: بجد يا أم إيمان اللحمة تحفة، تسلم إيدك. ابتسمت أم إيمان وقالت لها: ربنا يكبر بخاطرك يا ست بسمة، لكن مش أنا اللي عملت اللحمة المشوية، ده سعادة البيه هو اللي بيشوي اللحمة بنفسه، عن إذنكم. بصت له بسمة بذهول وقالت له بعفوية: غريبة، انت بس مش شاطر في عمايل القهوة، ده انت شيف هايل كمان، عملتها ازاي دي؟ هما بيقولوا بالبلدي كده نفس الست في الأكل لا يعلى عليه، بس في الواقع في رجالة نفسهم في الأكل يغلب أشطر ست في البيت. عندك حق، أنا موافقة معاك في الرأي ده. قالت جملتها بسرعة. كان بيبصلها باستغراب، كان مفكر إن هو هيضايقها لما يقول لها كده. كملت بشرود وهي بتقوله: بابا كان شاطر قوي في المطبخ لدرجة إن ماما كانت بتصر عليه في أيام أجازته يطبخ بنفسه، وهي اللي تكون مساعدة الشيف محمد الرفاعي. بس بصراحة الأكل كان بيبقى خطير، والمواعين اللي كانت بتبقى بعد الأكل كانت بتكون أخطر. ابتسمت بسمة لما افتكرت الماضي والأيام الجميلة. أما جواد ابتسم ابتسامة بسيطة لكن هي لحظتها وقالت له بذهول: سبحان الله، هو انت طلعت بتبتسم زينا كده عادي؟ رجع لجموده من جديد وهو بياكل، وبعد كده قال لها: بعد الأكل هتاخدي تليفونك وتعملي مكالمة لدعاء أختك وجوزها عشان تطمنيهم عليكي. قالت له باستغراب: تليفوني؟ هو تليفوني معاك؟ قال لها ببرود: طبيعي جدا إن التليفون يبقى معايا وكمان مقفول عشان اتصالات أختك وجوزها، على العموم مش ده المهم. المهم تطمنيهم عليكي وتحاولي تخترعي أي عذر ليهم على الكام يوم اللي انت هتغيبيهم عنهم، عشان هما بلغوا البوليس، وسمعت كمان إنهم موجهين ليا اتهام بخطفك. ما استغربتش لكلامه لأن من المتوقع إن أختها وأمجد هيعملوا كده، فقالت له: يعني انت دلوقتي البوليس بيدور عليك؟ قال لها بهدوء: أنا بالنسبة للحكومة مسافر برا مصر والأوراق عندهم بتثبت كده، مسافر قبل ما انت تختفي من المستشفى بساعات، يعني صعب يثبتوا عليا أي حاجة. قالت له بسخرية: لا برافو عليك، مرتب لكل حاجة، بس مش ملاحظ إنك لحد دلوقت مش محدد مصيري إيه في اللعبة دي وفي المكان ده؟ قام وقف وهو بيبصلها بصة خالية من المشاعر وبيقول لها: مصيرك معايا اتحدد يا بسمة من أول مرة شفتك فيها.
مشى من قدامها وكانت متضايقة جدا من طريقته في الكلام معاها وأسلوبه الغامض جدا. ما هيش عارفة يقصد ايه من ورا الكلام ده. اختلاف كبير بينهم هما الاتنين، وكأن الفرق بين السما والأرض. أخدت التليفون منه وكلمت أختها دعاء بسرعة، قالت لها إن هي هتقعد كام يوم عند واحدة صاحبتها لأنها عندها مشكلة قانونية. قفلت مع أختها بسرعة لأنها مش متعودة على الكذب، واتفاجئت لما أخد التليفون منها وطلع الشريحة وحطها في المية وراح قعد على المكتب بكل برود. ممكن أفهم إيه اللي أنت بتعمله ده؟ ولحد إمتى أنا هفضل في السجن ده؟ رد عليها ببساطة وهو قاعد على مكتبه: بعمل اللي المفروض أعمله عشان ما حدش يقدر يوصل لمكانك. أما بالنسبة للسجن اللي انت بتتكلمي عنه ده، انت بقالك فيه أقل من 24 ساعة. أنا بحاول أفكر في حل يرضي الكل وبدون خساير. قالت له بسخرية: بدون خساير؟ انت مش شايف انك جاي عليا وعلى حياتي عشان نفس؟ ما ادهاش فرصة تكمل كلامها وقال لها: عشان حياتك، يا ريت تفهمي ده كويس قوي. ما خافتش من عينيه اللي كان منظرها مخيف واللي طلع منها بركان، وقالت له بعناد: هو ليه ده كله يعني؟ وانا هفرق ايه عن علام خافجة اللي مات على ايدك ولا غيره ولا غيره؟ انا مش مجبور ارد على سؤالك، ولا حتى من حقك تسأليني ليه بحمي حياتك من ايديهم. امال ايه اللي من حقي؟ ايه اللي المفروض اعمله واقوله في مكان زي ده؟ وانا ليه هنا؟ ليه الحق مستخبي في الضلمة؟ وليه الباطل مش بيشوف غير النور؟ قال لها ببرود: أنا زمان سألت نفسي سؤالك، عارفة كانت الإجابة إيه؟ بصت له بخوف من نبرة صوته وكمان عينيه وقالت له: إيه؟ قرب منها جدا وهو بيقول جنب ودنها: الحق اندفن زمان مع كل اللي طالب بيه. قال الجملة دي ومشى من المكتب وسابها. قلبها كان بيدق وفضله شوية يطلع من بين ضلوعها بسبب قربه. كانت أنفاسه قريبة منها جدا وهو بيهمس جنب ودنها. ما هيش فاهمة ايه هي المشاعر الغريبة دي، لكن فسرت ده ان هو مجرد توتر من قرب المفاجئ منها. قدام النادي أسيل اتعطلت عربيتها وكانت عمالة تشاور لأي تاكسي، لكن مفيش ولا واحد بيقف. كانت واقفة متضايقة، لكن رن تليفونها من سيف العمري. ابتسمت بسعادة لأن من ساعة ما سيف وعدها إن هو هيكون صديق وأخ لها، وهو دايما بيتصل ويطمن عليها وما بيملش أبدا وبيسمع كل كلامها حتى لو كان مش مهم. قالت له: أيوة يا سيف، عامل إيه؟ الحمد لله تمام. انت خلصتي في النادي ولا لسه؟ ايوه خلصت يا سيف، لكن العربية بتاعتي في الصيانة وانا من ساعتها على الطريق، معرفش ماله النهاردة، مفيش ولا تاكسي فاضي. خلاص نص ساعة وهتلاقيني عندك عشان اوصلك، انا اصلا على الطريق. بس يا سيف انا مش حابة اعطلك الا يكون وراك. قطع كلامها وقال لها: اسمعي الكلام يا اسيل، نص ساعة وهبقى قدامك. قفلت السكة مع سيف وكان على وشها ابتسامة بسبب اهتمامه بيها ورجولته الطاغية. دايما بيصر وبيعمل اللي هو عايزه. اتفاجئت بصاحب الصوت اللي هي عارفاه كويس قوي وهو بيقول لها: ايه يا أسيل، ليه مش بترد على اتصالاتي؟ رامي، انت عايز ايه وجاي هنا ليه؟ رامي يرد بمكر بعد ما يشوف عربية سيف بتركن على جنب، ولاحظه من بعيد وفهمه وعرفوا ان هو ده سيف. يهون عليك يا حبنا يا أسيل، يعني مش قادرة تصدقي إن الفيديو اللي وصلك ده متفبرك؟ صدقيني يا أسيل، دول عايزين يفرقوا بينا. أنا لسه بحبك وعايزك. أسيل بدي يوقعوا ما بينا إيه الكلام الفاضي ده؟ هو أنت عايزني أكدب عينيا وأصدقك؟ أصدق كدبك عليا؟ لا أنا مش غبية للدرجة دي يا أستاذ. هي كلمة واحدة يا رامي: ابعد عن طريقي وانسى أي حاجة كانت بينا، لأني خلاص نسيتها من ساعة ما اكتشفت كدبك وخيانتك. رد عليها بلقم لما شاف سيف قرب منهم: ابعد عنك ازاي؟ احنا لازم نتجوز يا اسيل. انت ازاي هتقدري تنسي حبنا وكل اللي حصل بينا في شقة المعادي؟ معقول كل ذكرياتنا دي تنسيها وتدوسي عليها بالشكل ده؟ بصت له بذهول وقالت له: ايه اللي انت بتقوله ده؟ هو انت اتجننت؟ شقة ايه ما لحقتش تكمل جملتها لانها شافت رامي بيطير من قدامها. مسك ايديها بكل قوة وهو بيقول لها: يلا يا هانم، كفاية فضايح لحد كده. اسمعني يا سيف، والله ده بيكذب، والله ما حصل. شغل العربية وكان بيحاول يهدأ أعصابه، مش قادر يصدق اللي هو سمعه من الشخص ده. يا ترى هو كلامه صح ولا غلط؟ لكن فضل إن هو يسكت لحد ما يوصل للبيت ويعرف منها الحقيقة.
نزلوا من العربية وأسيل كانت مش عارفة تودي عينيها فين بعد الكلام اللي التاني ده قاله عليها وأهان كرامتها قدام سيف. أما سيف قال لها بدي اطلعي استنيني في أوضتي. بصت له بعدم فهم وقالت له أوضتك؟ ضغط أكتر وهو بيقول لها بدي أيوة أوضتي، لازم نتكلم يا هانم في الكلام اللي أنا سمعته من اللي كان بيقوله من شوية اللي انتي كنت بتحبيه. أديك قلت يا سيف كنت بحبه، يعني مفيش حاجة بينا دلوقتي والله. قطع كلامها وهو بيقول بضيق أكتر احنا مش هنتكلم هنا يا هانم، اسمعي الكلام واستنيني في أوضتي يا أسيل. أنا لحد دلوقتي ماسك أعصابي، لكن قسما بالله لولا القرابة اللي بينا كنت رديت عليكي بطريقة مش هتعجبك. طلعت أسيل على أوضتها ولسه هتقفل الباب لقت سيف بيحط رجله علشان يحوش الباب، فاستغربت وقالت له ايه يا سيف؟ دخل سيف وقفل الباب وراه وقال لها ببرود ايه يا هانم مش المفروض نتكلم في اللي قالهولك المحروس؟ قالت له بعناد هنتكلم في ايه يا سيف؟ انت عارف ان هو بيكذب وبيفتري عليا، انا معترفة ان انا كنت بحبه وكنت حابة ارتبط بيه، لكن بعد الفيديو اللي انا شفته خلاص انا قطعت علاقتي بيه نهائي. وقبل الفيديو يا بنت عمتي كنت بتروحي شقته؟ بصراحة يعني أنا رحت شقته مرة واحدة بس، والله ما حصلش أي حاجة بينا. لف ظهره بيحاول يسيطر على أعصابه من برودة كلامها وهي بتتكلم بلا مبالاة. واضح كده من كلامك إن هو عادي قوي إن البنت المحترمة اللي زي حضرتك إن هي تروح شقة واحد أعزب، ومش أي أعزب ده ابن. طيب بص بقى يا بنت عمتي، مش معنى ان انا فركشت خطوبتي بيكي يبقى انت كده ما بقتيش مسؤولة مني، لا انت مسؤولة مني سواء انا او حتى جواد لحد ما نسلمك لجوزك، ومن هنا ورايح كل حاجة هتبقى بحساب، ولازم قبل اي حاجة يكون عندي خبر. انا مش هستحمل كلمة تانية من حيوان زي ده بسبب قلة تربيتك اللي كلنا قصرنا فيها. بصت له بصدمة وقالت له انت قصدك ان انا مش متربية؟ اه بالظبط كده، وانا بقى اللي هعيد تربيتك من تاني يا اسيل على ايدي. انت بتقول ايه؟ هو انت مفكر نفسك ولي امري؟ لا يا استاذ فوق، ده كل الفرق اللي ما بيننا 5 سنين. لف دراعها ورا ظهرها وهو بيقول لها اياك يا اسيل لسانك يطول عليا، وال5 سنين اللي مش عاجبين سيادتك دول حاولي تحترمي وجودهم ما بيننا على الاقل من باب الاحترام اللي انت نسيتي تتعلميه. قال الكلمة دي ومشى وقفل الباب. فركت ايديها بضيق وقالت له والله لو اوريك يا سيف انا مش محترمة ومحتاجة ان انا اتربى، ماشي انا بقى اللي هربيك على ايدي عشان تعرف هي مين اسيل. لحد امتى هتفضلي في السجن ده يا بسمة؟ لا مالك كده ساكتة ليه كده؟ لازم تتمردي عليه، لازم ترفضي وجودك هنا يا بسمة. انت مش ضعيفة عشان تخافي ولا حتى مجرمة علشان تستخبي، انت لازم تهربي من المكان ده، لازم تهربي. كان الكلام ده بسمة بتقوله لنفسها بعد ما خلاص فاض بيها. بعد كده جات لها فكرة وكملت وقالت أنا لازم أهرب من هنا وأروح أبلغ البوليس عن المجرمين دول، كفاية كده بقى، أنا مش هفضل في السجن ده لحد ما أموت. قطع شرودها لما الباب خبط وكانت أم إيمان فتحت لها، وبعد كده قالت لها جواد بيه مستنى حضرتك في الإسطبل. إسطبل؟ هو فين الإسطبل ده؟ تعالي معايا وأنا هوديكي لحد عنده. بسمة كانت بتقول لنفسها يا ترى عايز مني ايه ده؟ مش مهم، اروح اشوفه عايز ايه وبعدين ابقى اظبط خروجي من هنا على بالليل، على الاقل يكون الكل نايم. ووصلت عند الاسطبل لقيته كان بيدعي بالخيل وبيوكله بايديه، كانت عمالة تتأمله قد ايه هو حنين مع الخيل. ما تعرفش ليه عندها فضول ان هي تعرف شخصية ابن العمري اكتر، وما تعرفش ليه قلبها بينبض بسرعة كل ما يقرب منها. أسئلة كتير كانت بتدور جواها. قرب جواد وقال لها حضري نفسك هتجوزك آخر الأسبوع. وكأن بسمة أصابها الشلل بعد كلامه ده قالت له بصعوبة أنت بتقول إيه؟ كان بيتكلم ببرود وكأن اللي قاله ده شيء عادي، وقال لها اللي انت سمعتيه هتجوزك. بسمة بصدمة انت بتقول ايه؟ تتجوزني؟ مين؟ انت اكيد اتجننت. حط ايده في جيبه وقال لها لا مش جنان، هو ده الصح عشان حياتك. قطعت كلامه وقالت له بدي علشان حياتي. انت عايز ترضي اللي مشغلينك وتخليني تحت رجلك؟ اسمعني كويس، انت تنسى موضوع الجواز ده خالص، علشان هو من رابع المستحيلات ان انا اسمي يتحط جنب اسمك حتى لو كان على الورق. جواد بغرور
أنا مش بطلب، أنا بأمر وبس. لا يا شيخ، المفروض بقى إني أوافق، مش كده؟ بالظبط كده. قربت منه وقالت له بسخرية: بص بقى يا ابن العمري، أنا مش هوافق على المهزلة دي، وأنا لا ضعيفة علشان أنفذ أوامرك ولا حتى مذنبة عشان أحمي نفسي بورقة جواز من واحد زيك. وكده كده أنا كنت همشي من المكان ده بالليل، بس تصدق أحسن حاجة أعملها إن أنا أبلغك بخروجي من سجنك. قبل ما تلف وشها مسك دراعها بقوة وقال لها: مش بالساهل تخرجي من سجن يا بسمة. بصت له بدهشة من جرأته ومسكنه لإيديها وقالت له: والله لندمك على كل لحظة رفعت إيدك فيها عليا، وخليه وعد بيني وبينك، محدش هيحطك في السجن غيري. عجبته جملتها الأخيرة وقال لها: يا ترى بقى انتي قد الوعد ده يا بسمة؟ قالت له بعصبية: سيبني بس أمشي وأنا هوريك لو كنت قد وعدي ولا لأ، إيدي بتوجعني. ضغط أكتر لأنه ما يعرفش ليه كلامها وجع قلبه وقال لها: ويا ترى بقى معاك الدليل اللي يوصلني للسجن ولا لأ؟ بصت له بضيق وقالت له: أيوة، معايا الورق اللي يثبت جرايمك أنت واللي شغال معاهم. اتشنجت كل تقسيمات وشه وكان بيقول لها بعيون ثاقبة: ورق؟ ورق إيه بالظبط؟ حاولت إن هي تشتته وقالت له بثبات: ورق علام خفاجة، هو أنت ما تعرفش إن ميزة المحاماة إن أي ورق مهم لازم يتعمل له نسخة تانية؟ أي نعم بتكون الصورة مش الأصلية، لكن أهي بتنفع برضه. يا احمرت عينه وما كملش جملته لما لقى اسمه على حافة الهوية بسبب الغبية اللي عايزة تنهي حياتها قبل حياته. قالت له بعناد: علشان تعرف مش انت لوحدك اللي بتعرف تخطط. كانت بتبصله متضايقة جدا من نظرة السخرية اللي هي شايفاها على وشه، فكملت وقالت: لو حررتني من السجن ده أنا هسلمك نسخة الورق اللي معايا. لا شاطرة، بس أنا هاخد الورق ومش هطلعك من سجني. قبل ما تستوعب كلمته وتفلت ايديها منه سحبها بايديها وراح حطها في أوضة كان فيها عبارة عن سرير حديد، والأوضة كانت مليانة تراب. انت بتعمل ايه؟ هو انت اتجننت؟ مهتمش بكلام بسمة وطلع من الأوضة، وقبل ما يطلع على السلم طلعت أم إيمان من المطبخ بعد ما سمعت صوت بسمة وعيطها وقالت له: هو في إيه يا سعادة البيه؟ الست بسمة مالها؟ مش عايز أي حد في المزرعة أو في البيت كله النهاردة، بلغي الكل بكده، أنا عايز المكان فاضي دلوقتي. خافت الخادمة من صوته لأن صوته كان عالي جدا وشكله كان متغير. كانت بتقول لنفسها: يا ترى إيه اللي قلبه بالشكل ده؟ استر يا رب على الغلبانة اللي جوا دي. رجع لبسمة من تاني وحط كلبشات حديد في ايديها وكانت بتبصله بضيق وتقوله: انت مفكر نفسك ايه اللي انت بتعمله ده؟ فكني يا مجرم. الورق حطاه فين يا بسمة؟ انطقي. يعني كده صدقني ما انا قايله لك اي حاجه ولازم اسجنك يا جواد. تمام، خليك على قرارك وانا كمان على قراري، هتجوزك اخر الاسبوع ده، اعملي حسابك على كده. مستحيل هوافق، انسى موضوع الجواز ده خالص، انا هخرج من هنا، يعني هخرج حتى لو. انحنى وهو بيقول لها بمكر: بلاش تتحديني عشان انا ممكن اخدك غصب عنك دلوقتي وخليكي تقعدي تحت رجلي تترجيني ان انا اتجوزك واسطر عليكي كمان. يا قليل الادب يا ند. غمز وقال لها: لسانك يا قطة، انا ممكن اكون قليل الادب شوية لكن مش ند، بدليل انك انت لسه زي ما انت لحد دلوقت. عشان تطمني اكتر، لو وافقتي على جوازنا مش هلمسك غير لما انت اللي تطلبي كده. مستحيل، انت بتحلم يا ابن العمري. هو ايه اللي مستحيل بالظبط؟ ان انا اتجوزك ولا انك تطلبي مني ان انا المسك؟ الاتنين يا ابن العمري، والاهم ان انا عمري ما هكون مراتك. الاتنين هيتنفذوا يا بسمة، والمطلوب مني انفذ الاول والتانية هسيبها ليكي، اصلا انا مش متعود اغصب الستات عليا بالذات لو من نوعيتك. انهى كلامه بنظرة باردة ومشى وسابها وقفل الأوضة بالمفتاح من بره. كان في حمام السباحة الخاص بيه، كان عمال يفكر فيها مش قادر يوقف تفكيره عنها. قد ايه هي عنيدة وعندها شجاعة كافية، قد ايه عيونها كانت جميلة جدا، ما يعرفش هي بتأثر فيه قوي ليه كده، وكمان عفويتها وكأن القدر رماها في طريقه. مش عارف ليه لما الفرصة جاتله كان بيستغلها، يا ترى علشان يخليها جنبه ولا فعلا خايف على حياتها من الموت. هي فيها شبه كبير من أسماء أخته في شخصيتها وفي عيونها الحلوة. قد إيه عيونها لها سحر خاص على القلب اللي كان بعيد عن المشاعر.
لف المنشفة حوالين خصره وطلع فوق علشان يغير لبسه. لبس لبسه وكان غاية في الأناقة. قابلته أم إيمان وقالت له: الفطار جاهز يا سعادة البيت، تحب تفطر فين؟ قال لها بهدوء: حطي الفطار في أوضتي. استغربت الخادمة، أول مرة يطلب كده، أما هو كان ماشي في اتجاه أوضة بسمة. فتح الباب بالمفتاح، لقاها كانت نايمة بعد ما طلعت كل غضبها في عياطها طول الليل. شالها على طول ومشى بيها، أما هي فتحت عينيها بصدمة لما شالها. انت بتعمل ايه؟ نزلني بقولك. ما ردش عليها وفضل ماشي بيها لحد ما حطها في اوضته. بصت حواليها واتأكدت ان دي اوضة جواد، فقالت له: انت جايبني هنا ليه؟ عايز مني ايه بالظبط؟ قال لها باستنكار: هكون عايز ايه يعني؟ قالت له بتوتر: هو انت بترد عليا السؤال بسؤال؟ انا في اوضتك ليه؟ جواد يقول لها بخبث: واحد جايب مراته فوق اوضة نومه قبل جوازهم بكام يوم، هيكون جايبها ليه يعني؟ اكيد عشان. قطعت كلامه وقالت له: إياك تكمل كلامك، أنا مش مراتك ومستحيل هتلمسني أو حتى تقرب مني. قرب منها خطوة وقال لها ببرود: هو أنت فعلا لسه مش مراتي، بس هتكوني قريب قوي مراتي. أما بالنسبة فأنا مش جايبك أوضتي عشان كده. حط إيده في جيبه وقال لها: أنا جبتك هنا علشان تفطري. الباب خبط وكانت أم إيمان داخلة بالفطار. أخد منها الصينية وقرب من بسمة علشان يفكلها الإسورة الحديد اللي حطها لها. يا سلام، امبارح تحطني في أوضة الكراكيب بتاعتك والنهاردة جايبني أوضتك. أنا مش فاهمة إيه اللي حصل، إيه اللي اتغير، تقدر تقولي؟ اتغير حاجات كتير. امبارح كنت بعاقبك على جنانك واستهتارك بحياتك، النهاردة انت في اوضتي عشان خلاص خلص وقت العقاب، وكمان كلها كام يوم وهتبقي مراتي. ما ينفعش مراتي تبات في اوضة كراكيب. ارتبكت جدا من قربه وانفاسه اللي كانت قريبة منها وقالت له: ايه ده؟ ابعد شوية، هو انت لازق قوي فيا كده ليه؟ كان مركز عينه على الإسورة الحديد، لكن رفع عينيه لوشها ولقى وشها محمر جدا وصدرها عمال يعلو ويهبط من تنفسها السريع. قال لها بمكر: مالك يا بسمة؟ هو انت تعبانة؟ بسمة بتوتر وهي بتحاول تسيطر على نفسها وعلى خجلها: جواد، لو سمحت. كان لسه بيبص لها وقال لها: عايزة ايه يا بسمة؟ زادت نبضات قلبها بعد سؤاله، وخاصة إن هو كان على وضعه ومش راضي يتحرك. رفعت إيديها وقالت له: ابعد يا جواد، ما ينفعش كده. وكأن لمسة إيديها رجعته لرشده بعد ما كان هو كمان في حالة تانية، وقال لها: تقدري تقومي دلوقتي تفطري وتاخدي شاور لو عايزة، أنا عندي مشوار مهم، وأول ما أرجع هنتكلم في موضوع الورق اللي معاكي ده. بصلها يمكن ترد، لقاها عينيها رايحة في اتجاه تاني وعمالة تهز راسها بكل بساطة. فهم هي بتفكر في ايه. لو ما كانتش بسمة منعته كان هيتمادى اكتر من كده، لان بسمة بتستفز رجولته من غير ما تلاحظ كده، ودي اكتر الحاجات اللي هو بينجذب ليها. انا لازم اهرب من هنا، انا مش عارفة ايه اللي بيحصل لي وانا معاه، وليه الضعف ده كله. يوه، لازم الحق نفسي قبل ما اضيع في المكان ده معاه. أما بالليل بسمة كانت مرتبكة جدا، لكن أخيرا أخدت قرارها. نزلت من على السلالم وفتحت الباب وطلعت بره. كانت بتحاول تهرب من المكان ده. اتصدمت في جواد اللي قال لها: على فين يا بسمة؟ جواد، أنا من كتر الخوف والتوتر اللي كان عندها وقعت بين ايديه، فشالها وراح بيها على اوضتها. قال لها بقلق: بسمة ردي عليا. فتحت بسمة عينيها بتعب وقالت: راسي. اتعدلت بسمة وقال لها: انت بقيتي كويسة دلوقتي؟ حاسة بأي حاجة؟ كانت محرجة جدا من نظرات جواد وحاولت تبعد عينيها، وقال لها: ليه عملتي كده يا بسمة؟ انت السبب، انت اللي اضطرتني اعمل كده. لو كنت سبتني امشي امبارح ما كنتش هفكر ان انا امشي النهاردة. هو انت ليه مش قادرة تقدري خوفي عليكي؟ قصدي انت لازم تخافي على نفسك اكتر من كده، وكمان لازم تخافي على اختك وجوزها وابنهم. هما كمان ممكن يتأذوا بسبب استهتارك ده. انت اللي مش قادر تفهم ان صعب عليا ان ابقى معاك في مكان واحد، صعب ان اسكت بعد كل اللي انا عرفته. لازم تسكتي يا بسمة، ده احسن ليكي ولأهلك. لازم تسكتي وتنسي. انا تعبت. قولي عايزيني اعمل ايه وهعمله عشان اطلع انا واهلي من اللعبة دي بقى. الحل الوحيد إننا نتجوز فترة قصيرة، كام شهر بس على الورق. هنبعد عنك العين وقتها، وهيوصل للكل إنك بقيتي مراتي ومن عيلة العمري، يعني مش هيبقى في من ناحيتك أي خوف.
بعدها بمدة هطلقك، هنقول إننا مش متفقين وانفصلنا وخلاص، وهتنتهي كل حاجة بعد كده، ترجعي انتي لحياتك عادي وأنا كمان، وكأننا ما تقابلناش. يعني مفيش أي حل تاني غير الجواز؟ لا مفيش، القرار في ايدك، يا توافقي وتستحملي الكام شهر دول، يا تقومي دلوقتي واوصلك على بيت اختك، بس لو حصل ليهم اي حاجة انا مش مسؤول. كان عمال يبص لها ويتأمل تأثير كلامه عليها. يا ريت يا بسمة كان في حل تاني غير الجواز، للأسف هو ده الحل الوحيد اللي هيبعدهم عنك. أنا موافقة، مادام هو ده الحل الوحيد وجوازي منك هيكون كام شهر. تمام، يبقى لازم تنامي دلوقتي عشان بكرة هرجعك على بيت أختك. بصت له بعدم فهم وقالت له بيت أختي؟ طيب قطع كلامها وقال لها لا، لازم تروحي بكرة وتكلمي أختك وجوزها في موضوع جوازي منك، وبعدين أنا هجيب أهلي وأجي أتقدم لك رسمي. لازم كل حاجة تمشي بشكل طبيعي قدام أهلك وأهلي عشان محدش يحس بحاجة، فهمتيني يا بسمة؟ مشى جواد ونزلت دموعها، كانت بتبكي على أحلامها الوردية اللي ضاعت. كانت بتحلم بشخص يكون عنده شهامة وأخلاق وشجاعة، لكن وقعت في إيد واحد في النهاية هو مجرم. كانت بتدعي ربنا وتقول لو كان اللي بيحصل ده خير ينور بصيرتي، ولو كان شر ينور بصيرتي ليه ويبعده عني. فضلت تدعي ربنا لحد ما نامت. تاني يوم فطرت بسمة مع جواد وهو جاله اتصال، فكان بيتكلم في التليفون وبعد كده كمل مكالمته وهو رايح في اتجاه العربية. كان مفكر بسمة جوه، لكن بسمة كانت سبقته على العربية، والمكالمة دي كانت من إنجي وكان متضايق جدا. فقال لها أيوة يا إنجي، لا هقابلك أول ما أبقى فاضي، خلاص بقى مش عايز صداع، بلاش ترني كده كل شوية. قفل الخط وشاف في المراية لقى بسمة قاعدة في الكرسي اللي ورا، فقال لها تعالي هنا اقعدي جنبي. بصت له بدهشة وسكتت، فقال لها بقولك تعالي اقعدي هنا جنبي، وما تنسيش ان انا قريب قوي هبقى جوزك مش السواق بتاع سيادتك. قالت له بعناد انا مش متعودة اقعد جنب راجل غريب في العربية. طب ما انت عملتيها قبل كده، وبعدين انا مش غريب، انا هبقى جوزك. قالت له بدي والله الظروف بقى كانت غير الظروف، ويا ريت تبطل كل شوية كلمة جوزك جوزك، ما انا وانت عارفين اللي فيها. طيب ما هو عشان انا وانتي عارفين اللي فيها بقولك تعالي اقعدي جنبي واستهدي بالله. نزل جواد وشالها وكأنها طفلة وقالت له بدهشة هو انت بتعمل ايه؟ قال لها ببرود ما هي دي ميزة الإجرام يا بنت الرفاعي. تنحت وقالت له ها يعني ايه؟ قعدها في الكرسي اللي قدامه وقال لها يعني اي حاجة انا عايزها اعملها براحتي. بصت له بذهول وكانت لسه هتنطق، فقال لها مش عايز اسمع صوتك لحد ما اروحك، وكفايه كلام بقى عشان مصدع. وصلت العربية بعد ساعات قدام باب بيتها واتفاجئت بيه بيمسك ايديها. هو في ايه؟ انت ماسك ايدي كده ليه؟ زي ما اتفقنا يا بسمة عشان ما حدش عندكم يشك في اي حاجة. حاضر، ممكن بقى تسيب ايدي؟ خدي بالك من نفسك. بصت له بدهشة واستغراب، مستغربة هو اللي بيعمل كده، فقال لها بصوت عالي يلا انزلي عشان انا اتأخرت. بصت له بضيق ونزلت من العربية. تسريع للأحداث بعد سلامات وترحاب من دعاء وأختها بسمة وأسئلة كتير على إنها كانت قافلة تليفونها طول الفترة اللي فاتت، وقالت لها إن الخط باظ. بعد كده فاجأتهم بسمة إن جواد هيجي يطلب إيديها بكرة. طبعا كلهم كانوا مصدومين. استغرب أمجد لكلام بسمة وفكر إن جواد بيهددها بحاجة، وحاول معاها كتير لكن كانت مصممة على رأيها إن هي موافقة. صدقوني إحنا طلعنا كنا ظالمينه، هو ملهوش علاقة بأي حاجة، وأنا مش عايزة أتكلم بقى في الموضوع ده، أنا تعبت، سيبوني بقى مع كراميلا شوية، عموما هو جاي بكرة. يلا يا دعاء ملوش لازمة الكلام، بسمة مش صغيرة وتعرف مصلحتها كويس قوي، مادام ما هي شايفة كده خلاص على البركة. جواد كمان قال لأهله وكلهم كانوا مستغربين لقراره المفاجئ، أما زهران كان مش موافق ورافض الموضوع نهائي إن هو يتجوز المحامية اللي اسمها بسمة، لكن هو قال لهم هتيجوا معايا أهلا وسهلا، مش هتيجوا أنا رايح بكرة. جواد جاب أنعام وأسيل وكمان سيف علشان يتفقوا في كل حاجة مع أمجد ومع دعاء، وبعد يومين رجعوا جولهم علشان يكتبوا الكتاب، والمأذون حاليا برا. فأختها دخلت تقولها لسه مصممة على اللي في دماغك؟ قصدك ايه يا دعاء؟ مش فاهمة قصدك. قصدي ان المأذون برا، بمجرد ما انت هتمضي خلاص هتبقي مراته.
بسمة بلعت ريقها وقالت لها: طب وإيه المشكلة؟ أنا بحب جواد وإحنا متفاهمين قوي، إيه المانع يعني لما نتجوز؟ هو أنت مصدقة نفسك يا بسمة؟ ده قطعتها بسمة وقالت لها: ده جوزي يا دعاء، يا ريت تحترمي اختياري ليه، عشان أنا مش هكمل حياتي غير معاه هو. يا سلام، أصيلة يا حرم المصون. بصت له بسمة بدهشة فقال لها: لو سمحتي ممكن تسيبينا شوية يا مدام دعاء؟ دعاء بتوتر لأنه سمع كلامها اللي كانت بتتكلموا عليه. ماشي عن إذنكم. قرب منها ببطء وكان معاه الأوراق وقال لها: خدي يا بسمة امضي على الورقة اللي هتجمعنا مع بعض الكام شهر دول. مضت بسمة على الورق وكانت متوترة جدا، مش عارفة هما هيكونوا كام شهر عاملين ازاي وياها. أول ما مضت أخد منها الأوراق وجذبها من خصرها وهو بيقول لها: مبروك يا حرم المصون. بسمة بتوتر: شكرا. شكرا كده ناشفة ما تنفعش. ما ادهاش فرصة تكمل كلامها وقرب منها، كانت مستسلمة له وبعد كده فقت لنفسها وبعدته. اعملي حسابك هنروح نجيب فستان الفرح بكرة، سلام. خرج جواد من الأوضة وسابها مع دقات قلبها اللي كانت في سرعة عالية. أنا مش عارفة إيه اللي بيحصل لي لما بيقرب مني، أنا مش عارفة ليه بكون ضعيفة قوي كده قدامه. أهلا أهلا يا جواد باشا، نورتنا. متشكر أوي يا سلمى، شوفي المدام حابة إيه وخليها تختار أحلى حاجة، طلعي لها أجمل حاجة هنا في المحل. هي دي المدام، دي أمورة أوي ما شاء الله. بسمة بإحراج: متشكرة أوي، ده بس من ذوق حضرتك. اتفضلي معايا يا هانم، ده احنا جايلنا تشكيلة من باريس تجنن. تحب أساعدك يا هانم في لبس الفستان؟ لا متشكرة أوي، بس يا ريت بلاش هانم دي لأن ما بحبهاش، قوليلي يا بسمة. ماشي يا أنسة بسمة، هسيبك تلبسيه بقى وهخرج أنا. تحب أعمل لك قهوة يا جواد بيه؟ هو أنتي خرجتي ليه وسبتي بسمة لوحدها؟ والله يا جواد بيه أنا عرضت عليها إن أنا أساعدها لكن هي رفضت. هي على ما تقيس الفستان هروح أعمل لك كوباية قهوة وأجي بسرعة. مشت العاملة تعمله كوباية قهوة وبعد شوية سمع بسمة بتنادي عليها علشان ترفع لها السوستة. دخل جواد وكان شايف بسمة ظهرها له والسوستة كانت مفتوحة وقالت لها: لو سمحتي والله ارفعي لي السوستة مش قادرة ارفعها. قرب منها جواد يرفعها لها وكان في حالة ذهول، ما كانش متوقع ان بسمة بالجمال ده، اول مرة يشوفها بفستان يكون مكشوف كده. متشكرة جواد. هي ايه الرسمة اللي على ظهرك دي؟ دي فراولة، أصل ماما كانت بتتوحم في فراولة ومحدش جابها لها، والله ده الكلام يعني اللي أخت دعاء قالتهولي. جواد وهو عمال يتأمل فيها: طيب يا ريت يعني يا فراولتي بلاش الفستان ده لأنه مبين جمالك زيادة عن اللزوم. بسمة بإحراج: حاضر، أنا أصلا ما كنتش هختاره، أنا هختار فستان تاني مقفل مش زي ده. أيوة مقفل، مش عايز أي حاجة تبان، فاهماني؟ أيوة أيوة فهماك، ممكن تطلع برا بقى علشان أغير لبسي. بسها من جبينها وخرج من المكان وهو من جواه أول مرة يشوف إحراج بالشكل ده في حياته. قد إيه كان فرحان وكان بيتمنى يقرب منها لكن لحق نفسه وخرج بسرعة. بعد ما خرجوا من المحل أخدها وقعدوا في الكافيتيريا شوية وكان عمال يبصلها ويدقق النظر فيها، أول مرة يشوفها بالجمال ده في الفستان لأنها دايما بتلبس حاجات مقفولة، مش قادر ينسى جمالها. قطع عليهم خلوتهم دخول إنجي. ألف مبروك يا جواد بيه. انت ايه اللي جايبك هنا؟ امشي من هنا حالا. انجي بضيق بعد ما عرفت الخبر ده من رامي اللي كان ماشي مع أسيل قالت له: أنا جاية أبارك لحبيبي على جوازه من غيري. قالت الكلام ده وهي بتحط إيديها على أزرار قميصه وكأنها عايزة تعرف بسمة هي إيه بالنسبة لجوزها. نزل إيديها بعصبية وقال لها: خدي بعضك وامشي من هنا، أنا مش ناقص شوشرة. طب ودي تيجي مش هسلم على العروسة الأول؟ بسمة كان عندها علم بوجود إنجي في حياته لأن رامي ده كان بيتمنى بسمة توافق تتجوزه لكن هي رفضته. هو ما كانش بيحبها، هو كان عايزها رغبة مش أكتر. راح لها المكتب وعرفها إن هو على علاقة بإنجي، علشان كده الموضوع بالنسبة لها كان طبيعي. بسمة بقوة:
مش لازم تسلمي عليا، اسمعي كلامه وامشي من سكات، ما تقلقيش، هو كده كده منين ما بيحتاجك هيجيلك بنفسه. جواد كان بيبص لها بدهشة مستغرب للبرود اللي هي كانت عليه، لكن هي كانت محافظة على شكلها قدام الناس، لكن من جواها كان في بركان. أما إنجي قالت لها بدي: معقول يعني انت بتتنازلي عنه ليلة فرحك؟ لا، واضح انك واقعة على ودانك، انا قلت لما يحتاج لك وطول ما هو معايا وفي حضني هيبطل رمرمة. انجي كانت بتطلع دخان فكملت وقالت لها: انصحك بقى تدوري على زبون تاني يصرف على رخصك، ويا ريت تاخدي واحد شبهك بيحب الحرام وبيعشق الرمرام. لا برافو، واضح ان الخسارة قصادك محتاجة كذا جولة. قالت لها ببرود أكتر: طبعا ما هو طبيعي جدا، مش من أول نظرة هتعرفي بسمة الرفاعي، ده انت محتاجة جولات كتير علشان نتعرف فيها على بعض أكتر يا إنجي. مشت إنجي بعد ما أعلنت هزيمتها قدامها، لأن كل كلامها كان واضح على إنها واحدة سهلة لكل راجل شوية. أما حلوة بالنسبة قوي لجواد القوة دي، كان فرحان كسبتيها جدا امتى بطريقتها، وفين؟ زعلان بدفاعها عنه عليها، لو زعلان وكأنها عليها تقدر بتمتلكه. تروح وراها، مش جواد العمري اللي يروح يصالح واحدة ويجري وراها. اتنهدت بارتياح، واضح جدا ان هو ما يهمهوش امرها، واضح ان هي كانت مجرد نزوة عنده. ابتدى يبص لها ويتأمل كل تفاصيلها، لحظة نظراته وكانت محرجة جدا، ابتدت تبص في اي مكان غير في اتجاهه. وهما طالعين من الكافيتيريا اتفاجئ بحد على موتوسيكل وكان بيصوب في اتجاه بسمة، لكن هو لحقها واتفاداها، لكن جت في كتفه. جواد، لا عملت كده يا جواد؟ انا قلتلك ان انا هحميك يا بسمة، بعدين ما تقلقيش، انا ياما تعرضت لحاجات زي دي، ده حاجة بسيطة. كان واضح الخوف على بسمة جدا عليه وهي بتقوله: لا يا جواد مش بسيطة، انا خايفة عليك قوي. ابتسم وقال لها: ايه يا بنت الرفاعي، وقعت في حب المجرم ولا ايه الحكاية؟ ايه يا جواد، هو ده وقته الكلام ده؟ يلا معايا، تعال نروح على المستشفى بسرعة. الإصابة كانت بسيطة وهو خف بسرعة، وأول ما خف راح على زهران، لأن عارف إن هو الوحيد اللي عاوز يخلص من حياة بسمة. راح يقوله: مش أنا قلتلك مش عايز حد يقرب من حاجة تخصني؟ زهران ببرود: هو أنا كنت جيت جنبك يا جواد؟ بتبعت ناس لبسمة ليه؟ هي السبب، هي اللي قلبتك عليا بالشكل ده. انت عارف كويس أوي إن مفيش حد قلبنا عليك، وإن أنا من الأول مش مرتاح في الطريق ده، وإنت اللي مشيتني فيه. ابعد عنها وانت هترتاح، وانت هترجع زي ما كنت من غير قلب. القلب الميت صحى ومش عايز يكمل في الطريق ده. هتندم يا جواد، الطريق اللي انت ماشي فيه صعب تطلع منه، الناس اللي معانا كبار كبار قوي يا جواد، مش هيرحموك. انا ندمت كتير يا زهران بيه، مش لسه هندم. اه من الحق نسيت اقولك، هيجيلك اتصال دلوقتي يقولولك ان المخازن اتفحمت، ما تبقاش تزعل، اصل دي قرصة ودن صغيرة على اللي انت عملته مع بسمة. زهران بصدمة: منك لله يا خواجة، الجوكر اللي صنعته بايدي لعب عليا. جواد قابل آسر واداله كل الأوراق اللي كان واخدها من بسمة، وآسر قاله: انت متأكد يا جواد ان الأوراق دي ما فيهاش اسمك؟ لا ما تقلقش يا آسر، ما فيهاش اسمي، خلاص أنا تعبت وزهقت، عايز أعيش حياة نظيفة، عايز لما أتجوز بسمة وربنا يرزقني بطفل ما يجيش في العالم اللي أنا كنت فيه. ربنا يتمم لك بخير يا صاحبي، أقوم أنا أشوف الإجراءات اللازمة. أسيل كانت خارجة رايحة فرح واحدة صاحبتها، وقبل ما تخرج قابلت سيف، فقالت له بصدمة: سيف؟ ايوه يا اختي سيف، لابسه كده ورايحه على فين ان شاء الله؟ مش انا قايل لك قميص النوم ده ما بينطلعش بيه بره، ده يتلبس لجوزك وبس. ايه الكلام ده يا سيف؟ ازاي تقول عليا كده؟ وبعدين ده فستان وكله بيلبس كده دلوقتي، هي دي الموضه. اطلعي يا بنت غيري اللبس ده، ما انتش خارجه بيه. طب وانت مالك؟ هو انت كنت جوزي ولا ولي امري عشان تتحكم فيا كده؟ هخرج بيه. سيف شالها مره واحده فقالت له: انت اتجننت؟ اه اعمل ايه، البركة فيكي، كل شوية عايزة تلبسي قصير، ده مش هيتلبس غير فوق وبس، وانا بقى اللي هغيرلك. تغير لي؟ ازاي الكلام ده؟ والبسه فوق لمين؟ هتلبسيه فوق ليا انا وبس، وانا بقى هغيرلك لما اكتب الكتاب عليكي، علشان انت هتبقي مراتي. تتجوزني؟ انت عايز تتجوزني يا سيف؟ سيف يقول لها بضيق: هو انت مش ملاحظة طول الفترة اللي فاتت ان انا بطلع دخان كل ما بشوفك لابسة قصير؟ ايه هتفهمي امتى بقى ان انا بحبك؟ هنكتب كتابنا وفرحنا هيكون مع جواد، فاهمة ولا لا؟
يعني انت بتغير عليا يا سيف؟ يعني افهم من كده ان انا مش هلبس اللبس ده تاني؟ ها، بغير عليكي مش بس كده، ده انا بعشقك يا اسيل. حد يبقى عنده الجمال ده يا ناس ويسيبه كده يروح لحد تاني؟ اما بالنسبة لللبس ده فانت هتلبسيه كتير بعد كده، لكن في اوضتنا بس يا حبيبتي. يا سلام، لما انت بتحبني كده ليه كل شوية تقولي اختي اختي؟ نزلها وقال لها يا بنت بحاول استفزك، اختي ايه وبتاع ايه؟ طبعا حبيبتي. يلا بقى مش عايزة اتكلم كتير، اطلعي غيري الفستان ده احسن لك والبسي غيره. قالت له بإحراج حاضر يا سيف. طلعت أسيل وهو قال يا رب صبرنا على البت دي لحد ما اتجوزها. اتقبض على زهران وعلى عزيز وعلى كل الأسماء اللي كانت مكتوبة في الورق. وبعد كده جواد قابل بسمة وقال لها عزيز قال لي إن زهران هو اللي عمل كده في أبويا وأمي وكمان أختي، هو اللي كان السبب في إن الفيلا حصل لها كده، هو اللي ضيع مستقبلي. عمي هو اللي عمل كده في مستقبلي، هو اللي دمر حياتي. أنا كان نفسي أنتقم منه لكن خلاص هسيب الانتقام لربنا. أنا عايز أبدأ من جديد يا بسمة وعايزك تساعديني. يا جواد، قد إيه كنت بتمنى اليوم اللي تيجي تقولي فيه الكلام ده. معاك يا جواد، معاك لنهاية العمر. أنا فرحانة أوي إنك قررت تتغير. أول حاجة لازم تقرب من ربنا، لازم تصلي، ما تسيبش ولا فرض. عندك حق يا بسمة، فعلا أنا لازم أتقرب من ربنا. أنا سعيد أوي بوجودك في حياتي، وجودك غير فيا حاجات كتير. وانت كمان وجودك في حياتي غير حاجات كتير في قلبي. كل ما بتقرب مني معرفش ايه اللي بيحصل لي. بحبك يا جواد. بعشقك يا قلبي جواد يا فراولتي الحلوة. مر شهرين على جوازهم ولقاها بتقوله جواد عايزة اكل رنجة، هاتلي رنجة دلوقتي حالا. رنجة؟ يبقى اللي بالي بالك حصل. أنا حامل يا جواد، حامل. ولحد هنا خلصت روايتنا. أتمنى تكون الرواية عجبتكم. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك، بحبكم أوي.